كان سولينغي وزهاو ويكافحان للحفاظ على توازنهما مثل الصيادين المستيقظين الذين يواجهون احتمالات ساحقة من مستوى السولو. كان لينتو يحاول جاهدا أن يجد طريقة لإحداث الضرر واسع النطاق كما وصفت نين كوي وي. فجأة جاءت سولينغي بفكرة. استخدم لينتو قبضة الحديد المغناطيسية. أثارت الكلمات ذكرياته. خلال تدريباتهم السابقة كان هو سولينغي وتنين كوي وي قد جربوا هجوما مشتركا. كانت سولينغيو تجمع المعادن الخردة وكانت نين كوي يطلق أنفاسه الانفجارية عليها، لكنه كان يحتاج إلى منصة ثابتة لتنفيذ مثل هذه المناورة. استقرت عينيه على جالينغ بينغ. كانت الحورية لا تزال مثبتة تحت سيطرة فينغ تيان كاي. جرى نحوها. سأستخدم تلك السيف العملاق من فوق. أحتاج مساعدتك. لكن جالينغ بينغ كانت واحدة من إبداعات شيمو. لماذا ستساعده؟ ابتسم لينتو وهو يداعب ذقنه. حسنا، فعل مهارة الترويض. ظهرت إشعار نظام. تهانينا. لقد قمت بترويض الوحش جالينغ بينغ بنجاح. صرخت جالينغ بينغ. هل تظن أنني كلب تداعب ذقني هكذا؟ اختبر لينتو سيطرته. احملني أطير بي لهناك. رفضت جالينغ بينغ بعناد. لماذا يجب أن أستمع إليك؟ حتى أثناء احتجاجها تحركت ساقاها رافعت إياها إلى الهواء. لماذا أتحرك؟ ما نوع السحر هذا؟ وهكذا حملت جالينغ بينغ المذهولة لينتو نحو قاعدة الهيكل الفولاذي الشاهق. زهاو واو غير مدرك لعملية الترويض. افترض أن لينتو يتم القبض عليه. بينما مروا باثنين كوي صرخ زهاو واو اتركه. أشار لينتو بإشارة حسن إلى التنين المرتبك. كان تنين كوي غير متأكد مما يخطط له لينتو يميل برأسه. بينما حملت جالينغ بينغ لينتو بجوار البروفيسور. افترض برنامج الوحش أن تابعه قد أسر لينتو. مد 4 مجسات نية أن يبتلع، لكن تنين كوي يرد بسرعة. مقطع عن المجسات. في هذه الأثناء وصل لينتو إلى قاعدة البرج الفولاذي. أمسك بالعوارض الفولاذية ثم أمر جالينغ بينغ بالصعود. مع جهد عظيم بذلت الحورية قصارى جهدها الضوء بالتعاون مع سولينغيو الذي كان يحرك الفولاذ من الأسفل. بدأوا بكتابة الهيكل المنهار. ببطء بدأ البرج بالوقوف منتصبا مرة أخرى. أدرك شيمو أخيرا ما حدث. كان لينتو قادرا على السيطرة على الوحوش. كانت جالينغ بينغ تحت قيادته. زهاو واو وهو يراقب المشهد يتكشف. أبدأ سؤالا في أذهان الجميع. ذلك السيف العملاق رائع وكل شيء، لكن التأرجح به بهذه الطريقة لن يفعل شيئا، أليس كذلك؟ في تلك اللحظة صرخت جالينغ بينغ قريبة من ضرب السقف. لينتو ركز قوة البرق في قبضته. آمرني إياها بالطيران أعلى. في اللحظة التالية تحطمت قبضة عملاقة محاطة بالبرق من خلال سقف قاعة الامتحانات مع دوي مدوي. انفجر لينتو وجه لينغ بينغ إلى الهواء الطلق. في الوقت نفسه أخرجوا هيكلا شاهقا من أنابيب الفولاذ معهم. مع سيطرة سولينغيو على المعدن استطاع لينتو رفع البرج الضخم. صرخ إلى اثنين كوي وأدناه. فهم التنين على الفور وأطلق أنفاسه. تدفق من الطاقة الانفجارية نحو البرج الفولاذي في قبضة لينتو. شاهد شيمو في صمت مذهول بينما كانت قوة البرق المتلاطمة تتجه نحوه. مرعوبة أطلقت جالينغ بينغ لينتو الثلاثاء وهو يرفع برج الصلب الذي يبلغ طوله 30 مترا مثل سيف ضخم. أسقطه بقوة مدمرة من الأرض. الضربة شقت طريقها عبر ساحة جامعة جايدونغ منهية فعل برنامج البروفيسور. شيء الوحشي لم يكن قد توقع ذلك. لقد أساء تقدير قوة وحش جزيرة الشمال البعيد. في تلك اللحظة انتهى التحول. لينتو عاد إلى شكله الطبيعي وسقط من السماء ليهبط بأمان في كف التنين كوي. الشق الهائل الذي أحدثها كان ينبض بصاعقة خفيفة. برنامج شيمو المكسور بشكل لا يمكن إصلاحه لم يعد قادرا على التجدد. حتى لينتو الذي قام بتوجيه الضربة لم يستطع أن يصدق أنه تمكن من القيام بذلك بالفعل. زاو واو مفتونا كما لو كان يشهد قوة جين موري من إله المدرسة العليا تلعثم أمام تلك القوة التدميرية. ما هذا العالم الذي ينتمي إليه هذا الوحش؟ نظرت إليه سولينغيو. شونه قوي لكنك أيضا لست سيئا. ضحك زاو واو. شونه قوي. ذلك الوحش هو القوي. لقد فات الأوان للحصول على توقيع الآن. سأحتاج إلى الانتظار في الطابور. في هذه الأثناء كان فانغ تيان كاي جالسا على الأرض غارقا في التفكير. المشكلة تم حلها لكن لا يمكننا الاسترخاء بعد. ستصل هيئة التدابير المضادة قريبا. لا يمكننا السماح لهم برؤية كل هؤلاء الوحوش. انتظر لحظة. لقد خرجوا جميعا من تلك الحقيبة. ربما يمكنني فقط إعادتها إلى الداخل. بينما كان يفكر صرخ جيان لينغ بينغ من جانبه. أيها الأحمق لماذا أنا مقيد؟ اتركني أذهب. رد فانغ تيان كاي. سأفك قيدك لكن عليك أن تأخذني إلى تلك الحقيبة هناك. لم يكن لديه خيار. فوافق جيا لينغ بينغ. في تلك اللحظة تماما بدأت هيئة التدابير المضادة في تحطيم الأبواب ومع ذلك بدأ قائدهم يشعر بالملل باستخدام قوة عضلاته فوق الطبيعية. ركل الباب الفولاذي الذي يبلغ سمكه 10 سنتيمترات إلى العدم. بدأ مكتب الإجراءات المضادة بكسر الأبواب لكن قائدهم نفد صبره
وبحركة قوية من عضلاته الخارقة ركل البوابة الفولاذية السميكة التي يبلغ سمكها 10 سنتيمترات. ومع ذلك بقي القائد مذهولا. انتظر، سأركل الباب فقط. أي نوع من القوة مزق المبنى بأكمله. سرعان ما أحاطت هيئة التدابير المضادة بلينتو ورفاقها الثلاثة، لكن حتى هم كانوا مصدومين من المشهد أمامهم. لم أرى وحشا بهذا الحجم من قبل. إذا كانت وجهه بهذا الحجم فكم هو حجم بقية جسده؟ أشار القائد إلى حشرة المن ذات الوجه البشري. هل فعلتم ذلك يا رفاق؟ هز لينتو رأسه. لا، إنها غلطتكم لظهوركم بسرعة. في تلك اللحظة تعرف أحد أعضاء الفريق عليه. قائد، إنه الفتى من المحاكاة صعبة قبل يومين كما تعرف القائد عليه. وضع يده على كتف لينتو وقال كما هو متوقع من الجيل الأصغر. شعر لينتو بضغط هائل من قبضة القائد. تفاعلت سو لينجيو وفانغ تيانكاي على الفور ممتلئين بالغضب. ماذا تعتقد أنك تفعل؟ لقد طالبوا. رد القائد ببرود. أنا فقط أختبر قوة قاتل الوحوش. ردت سولينجي وفانغ تيانكاي على الفور وكان الغضب يشتعل في داخلهما. ماذا تظن أنك تفعل؟ طالبوا بذلك. أجاب القائد ببرود. أنا فقط أختبر قوة الوحش القاتل، لكن ليس لديك بنية جسدية لشخص مستيقظ. ردت سولينجيو. أخبرنا بما يحدث وإلا سأضطر لاستخدام القوة. وجد لينتو نفسه في موقف صعب. ماذا يجب أن يفعل؟ تم استنفاذ إسقاط تنين كويوي وكانت الوحوش الأخرى بالتأكيد خارج النقاش. في هذه الأثناء داخل حقيبة الوحش لم يعد بإمكان تنين كويوي احتواء نفسه. أخرجني، سأتولى أمره. في تلك اللحظة دخل رئيس البرلمان دينغ تاو. استفسر القائد منه. ماذا تفعل هنا؟ أجاب دينغ تاو. هذه أراضي البرلمان. أين؟ يمكن أن أكون غير ذلك. لقد تم التعامل مع الوحش الأنثوي بالفعل من قبل موظفي البرلمان. ضحك القائد بسخرية. البرلمان فعال، سأعطيك ذلك. الامتحان بالكاد انتهى وأنت بالفعل هنا تتجول. قال دينغ تاو إن أداء لينتو لا تشوبه شائبة. رأى الجميع كيف هزم ذلك الوحش العملاق. بالإضافة إلى ذلك هناك مراسلون في الخارج ينتظرون لإجراء مقابلة معه. عند سماع كلمة مراسلين أطلق قائد مكتب التدابير المضادة لينتو على مضاد كما هو متوقع. عندما خرج لينتو من الساحة أنقض عليه المراسلون يسألون كيف يشعر بعد هزيمته للوحش وما إذا كان قد تدرب على ذلك منذ الطفولة. تم دفع لينتو بسرعة إلى دائرة الضوء. أعلنت البث المباشر عنه كبطل مراهق، الطالب الذي أعيد فحصه في الجمعية الكبرى والنائب العائد. بينما كانت تشاهد الأخبار تساءلت المديرة توشون سيلانغ عن توشونهو وقلت إنه لم يستيقظ. ماذا نفعل الآن؟ خفض توشونهو رأسه وقبل اللوم أعطت توشون سيلانغ ابتسامة شريرة. لقد تسببت في هذه الفوضى، عليك أن تنظفه. في غضون ذلك كانت وحش البانغا الثقيل مثل الصخرة يخضع لعملية ترخيص الحيوانات الأليفة، ومع ذلك بعد الفحص البيطري تم اعتباره مناسبا لمعايير الحيوانات الأليفة المتوسطة في المدينة. وكان ذلك لأن بعد المعركة أعطت سولينغو لينتو جرعة يمكن أن تقلص الطاقة الروحية. تبع الفحص البدني اختبار الطاعة. في البداية كانت 3 كلاب جيانا الإلكترونية مطيعة تماما تتعاون مع الطبيب البيطري في كل مصافحة وقفزة. ومع ذلك عندما رمى الطبيب البيطري طائرة ورقية وأخبر الكوهاي لونغ أن يحضرها أصبح من الواضح أن الطلب كان غير مجدي. لم يتحرك الكوهاي لونغ. أنا تنين ذو كرامة، أفضل أن أموت من أن أقوم بعمل مهين كهذا. سحب لينتو سيخا من اللحم المشوي من حقيبة. إذا حصلت على الترخيص يمكنك الحصول على كل الشواء الذي تريده. وعد عند سماع كلمات كل ما تريده. نسي التنين على الفور كل شيء عن كرامته. اندفع للأمام. أمسك بالطائرة الورقية وعاد بها إلى الطبيب البيطري. فجأة اقتحمت سولينجيو بكلمات كما تشاء. نسي التنين كرامته على الفور. اندفع للأمام وانتزع القرص الطائر وأعاده إلى الطبيب البيطري. فجأة اندفع سولينجيو يمكن تخصيصه من قبل المالك. نقش لينتو على الفور صورة التنين كواي عليه. بعد دقائق قليلة وصل الاثنان أخيرا إلى قاعة الألعاب الرياضية التي كانت الامتحان قد انتهى. ليتو سيتم إصدار الرخصة في غضون أسبوع. مع ذلك عادت سولينجيو لينتو إلى سيارتها. سلمت شارة التجميع التي حصل عليها ليتو. مظهر الشارة شرحت يمكن تخصيصه من قبل المالك. قام لينتو على الفور بنقش صورة تنين كويوي عليه. بعد بضع دقائق وصل الاثنان أخيرا إلى الصالة الرياضية التي كانت تحت إعادة الإعمار. بينما صعد لينتو إلى منصة حفل توزيع الجوائز انتشرت همسات الشك بين الطلاب أدناه. لم يشهد بعضهم الأحداث بشكل مباشر ومع ذلك البعض الآخر صححهم بسرعة. سمعت أنه ورث قوى البرق من والده. لقد حمل الجميع في قاعة الامتحان وحتى صعق ذلك الوحش العملاق. ثم خاطب مدير المدرسة الحشد. بعد ذلك ندعو ممثل الطلاب لينتو لإلقاء كلمة. استعد لينتو للخطاب الذي تم حفظه في النظام. ولكن في تلك اللحظة أصدر النظام تحذيرا. رادار يكتشف تركيزات عالية من الطاقة الروحية غير القابلة للقياس حول المضيف. في الوقت نفسه انفتحت أبواب الصالة الرياضية فجأة. كان الوافد الجديد تشونهو كان يرتدي فقط زوجا من الملابس الداخلية. افترض الطلاب الذين كانوا على دراية بالعداوة بينه وبين لينتو أنه جاء لإحداث المتاعب، ولكن عندما وصل تشونه إلى لينتو ركع مثل خصم مهزوم أمام باب من برج الإله ثم سجد. جبهته تلمس الأرض وهو عرض صدم العديد من الطلاب. لينتو بيدو ريد. فجأة انفجرت شونهو في البكاء. الطالب لين، أرجوك اغفر لي. سيد لين، كنت مخطئا. كنت أعمل أحتقرك. لم أكن أعلم أنك ورثت إرث الجنرال لين البرق. أنت عظيم جدا. تعبير لين تو تجعد بالأشمئزاز.
يكفي، كنت دائما هكذا عندما كان والدي على قيد الحياة. 1000 مرة خائف، 100 مرة مداهن، لن أنخدع مرة أخرى. المدير الذي شهد المشهد قدم ليعرض على تشونه سترة، لكن تشونه مزق لباسه المتبقي وأمام الجميع صدم رأسه مرة أخرى على الأرض. سيد لين، الشاب لين، أعلم أنني كنت مخطئا، أرجوك يجب أن تسامحني. اتضح أن والده تشون شيلينغ لم يستطع فهم كيف تقدم لينتو بهذه السرعة في فترة زمنية قصيرة. قبل أن تنتهي التحقيقات أمرت شونه بالتوسل للمغفرة. كان شونه في حيرة، حتى لو سجدت واعتذرت فلن يسامحني. لكن تشون شيلينغ هل تسيء الفهم؟ أعني أسجد حتى يسامحك. الآن نيل، وهكذا ابن رئيس المكتب الذي كان قائد بلطجية لينتو، الآن يرتدي فقط الملابس الداخلية. سجد بجنون أمامه. في البداية أراد لينتو تجاهله، لكن سجدات تشونه المتكررة أثارت ضجة في قاعة الجوائز. همسات ومرمرز ملأت الهواء، بعضهم حتى انتقد لينتو لكونه حقيرا، بينما يتوصل بشكل ظاهري للمغفرة. أثنى شونه داخليا على تكتيكات والده. لينتو غير راغب في إطالة العرض. أخيرا أمام جميع الطلاب سامح تشونه، ولكن تماما عندما نطق بكلمات المغفرة دوت صوت تشون شيلينغ. شكرا جزيلا الشاب لين على جودتك. في نفس اللحظة أصبح نظام لينتو غير متوازن، محذرا من أن إحصائيات تشون شيلينغ تجاوزت الحدود القابلة للقياس. بعد ذلك مباشرة دخلت شخصية طويلة من خلال الباب، كان تشون شيلينغ. حتى نظام لينتو كان قادرا على قياس إحصائياته. مشى مباشرة إلى لينتو ومع ابتسامة مخيفة قال: لقد مرت فترة، العام التاسع تبدو جيدا. قوة ساحقة انبعثت منه لدرجة أن لينتو ارتجف بشكل لا إرادي. والدة لينتو عند رؤية تشون شيلينغ ردت بغضب وبدأت في رفع طاولة حجرية. تدخل المدير على الفور محذرا: من فضلك. طلبت من هذا الوالد الامتناع عن تعطيل إجراءات هذا الاجتماع. ضحك تشون شيلينغ: كيف يمكنني؟ الأطفال لديهم مشاجراتهم، أنا هنا فقط للمشاهدة. من فضلك يمكنك أنت وأختي بالاطمئنان. والدة لينتو عند سماع ذلك استراحت بشكل واضح. تابعت شون شيلينغ: بسبب تقصيري في التربية ابني تشون هو تسبب مرارا في المتاعب للشاب لين. لقد قمت بتوبيخه بالطبع، لكن مثل هذه الإهمال في تربية الطفل لا يغتفر. مع هذه الكلمات التفت تشون شيلينغ وانحنى بعمق إلى لينتو. لفتة دهشت الجميع. رئيس مكتب التدابير المضادة ينحني لطالب. الشاب المتعجرف والمتسلط تشون الذي يظهر أبيه مثل هذه مجاملة. ابتسم تشون شيلينغ: أريد فقط الاعتذار لابن صديق قديم، لم أنو التسبب في مثل هذه الفوضى، إنه حقا مؤسف. ومع ذلك هناك مسألة يجب أن أتطرق إليها. في ذلك اليوم بعد أن أنقذ الشاب لين المدينة هرب طائر ضخم من الحقيبة. لحسن الحظ تمكن جنودنا من تخديره. إنه حاليا في عهدة مكتب التدابير المضادة. لقد كشف هذا الوحش عن الكثير من الحقائق بشأن العقل المدبر شيمو. بعض المعلومات لفتت انتباهي، ليس شيئا كبيرا بالمناسبة، ولكن تم ذكر جزيرة. شاو يوان ووالدك الموقر. نظرا للعلاقة الوثيقة بين عائلة تشون ولين ومشاركة الشاب لين في القبض عليه، أود دعوتك إلى المشاركة في استجواب الوحوش. وهكذا وصل لين توصلين إلى مكتب التدابير المضادة، ومع ذلك عند الدخول تم إيقافهم. لم يسمح بالحيوانات الأليفة بالدخول. لحسن الحظ ظهر قائد مكتب التدابير المضادة وقادهم شخصيا إلى الداخل. تحت الملعب اكتشفوا بالفعل بقايا ضخمة من شاو موجيان، ولكن لم يتبق أي طاقة روحية. نحن نشك في أن هذه كانت حيلة تغيير الشرنقة الخاصة به. أوضح القائد: لقد استجوّن جيا لينغ بينغ، لكنه يرفض التحدث. قال لينتو: إن مكتب التدابير المضادة يفتقر إلى القدرة على جعل الوحش يتحدث وتحتاج إلى مساعدتي. تعبير القائد أصبح جادا، هذا بسبب تعاطفي. كلمة تعاطف حيرت لينتو. القائد الذي يراقب رد فعله استنتج: لذا فأنت غير مدرك أن الوحش في الواقع إنسان. ذلك الوحش نصف البشري هو إنسان. صدم لينتو. كان مساعد شيمو شخص عادي ليس حتى مستيقظا. أصبح كبش فداء في تجارب استنساخ شيا. تحول الوحش هو نتيجة لتلك التجارب. شعار مكتب التدابير المضادة هو إزالة الوحوش، حماية الناس. لدينا طرق لا حصر لها للتعامل مع الوحوش، ولكن بغض النظر عن مدى قسوة الموقف أرفض أن أوقع التعذيب على شخص كان إنسانا. تذكر لينتو الصورة لوالد سولين، لقد كان إنسانا. هذا يفسر لماذا كانت مهارة ترويض النظام وسيطرته على جيا ليانغ بينغ قد تضاءلت. ماذا حدث بعد ذلك؟ ربما يمكننا البدء من هناك. اقترح لينتو جيا لينغ بينغ: اعتذر، لم أكن على علم بما حدث بينك وبين البروفيسور شيا. نظر جيا لينغ بينغ بلا وعي، غير متأكد مما يعنيه. قال لينتو: لدي علاقة جيدة مع البروفيسور سوتينكاي معلم شيمو. إذا تمكن من استرجاع بيانات شيمو التجريبية أعتقد أنه لديه طريقة لمساعدتك في استعادة مظهرك. جيا ليانغ بينغ الذي كان صامتا في البداية انفجر غضبا. إذا ستسأل أين شيمو بعد ذلك، أليس كذلك؟ دعني أخبرك، لم أجبر على هذا التحويل. أنت تحاول خداع الآخرين بدون أدنى تفكير. لقد خضعت لهذا التعديل برغبتي. في هذا العالم من تجدد الطاقة الروحية بغض النظر عن مدى صعوبة المحاولة. إذا فشلت في الاستيقاظ تعامل مثل القمامة مداسا تحت الأقدام. الفجوة في القدرات تخلق فجوة لا يمكن التغلب عليها بين الناس، لكن تعديل جين النحل الوحشي يمكن أن يوازن الساحة. لقد منحني القوة للقتال من أجل الرد.
ضد أولئك الذين استيقظوا. جعل أولئك الذين كانوا عالين ومتعجرفين أخيرا يخفضون أنفسهم ليتحدثوا إليه. لم يعد لين تو مهتما بالجدال، بل مد يده ولمس ذقن جيا لينغ بانغ التي كانت تتوقع محاولة للسيطرة عليها. وجدت نفسها بدلا من ذلك تشهد سيلا من ماضي لينتو الذي لا يطاق، سنوات من التنمر من تشونه، الفشل في استيقاظ، ازدراء الآخرين، وأخيرا الحصول على تنين كوي وي وهجومه المضاد الناجح. في تلك اللحظة أدركت جيا لينغ بانغ أن لينتو لم يستيقظ أيضا. إذا يجب أن تفهمني أفضل من أي شخص آخر، لكن صوت لينتو كان مليئا بالإيمان الثابت. لن أوافق أبدا على ما فعلته أنت وشيمو، لن أصبح وحشا مثل ذلك، بالعكس سأدمر الوحوش مثل شيمو. ضحكت جيا لينغ بانغ. كم هو جريء منك، ولكن منذ أن وصلت الأمور إلى هذه النقطة يمكنني تحقيق رغبتك. لقد خمنت بشكل صحيح. البروفيسور شيمو موجود حاليا في جزيرة شايوان. يمكنني أن أخبرك بموقعه الدقيق. تريد أن تعلم طبيب الوحوش ماذا يعني أن تكون وحشا حقا؟ إذن اذهب. بعد الاستجواب قاد الكابتن لين تو الآخرين إلى مكتب رئيس المكتب. كان لينتو على وشك الكشف عن موقع شيمو عندما قاطعه تشونو سيلانغ. لقد اكتشفت الأمر بالفعل كما هو متوقع. هو في جزيرة فار نورث. سمعت أنه قبل أن يكون مطلوبا كان مهووسا بالبحث عن وحوش جزيرة فار نورث. الآن حتى وهو مطارد لم يتخلى عن ذلك. قل لي ما الذي يمكن أن يكون جذابا جدا حول وحش؟ سأل لين تو ماذا يجب أن نفعل بعد ذلك. أجابت شونو سيلانغ آخر مرة كنت فيها في جزيرة شايوان كان قبل 16 عاما. في ذلك الوقت كنت غالبا ما أراقب الجزيرة مع والدك المحترم، لكن الأوقات قد سأل لين تو ماذا نفعل بعد ذلك. أجابت شونسي هالانغ آخر مرة زرت فيها جزيرة شايوان كانت قبل 16 عاما. في ذلك الوقت كنت أتجول في الجزيرة كثيرا مع والدك الموقر، لكن الأوقات طلب لأنتو دعني أذهب، أريد القبض على شيمو، لا أهاب السباحة إلى هناك. ضحك تشونو سيلانغ ابن حقيقي لجنرال، لكن المشكلة هي أن جزيرة فار نورث الآن تطفو في السماء. اتضح أن جزيرة فار نورث قد ارتفعت إلى الهواء قبل عدة سنوات. البحر أدناه يحتوي على أفوهة ضخمة، لذا يا سيد لين أخشى أن السباحة إلى جزيرة فار نورث لن تكون سهلة. شعر لينتو بوخز من السخرية، لكنه قدم ضحكة ساذجة. لا مشكلة، يمكنني تسلق الشلال. ردت شونو سيلانغ بسلاسة. يا سيد لين بما أنك مصمم جدا يمكن لمكتبنا أن ينظم طائرة لمساعدتك. فقط سولينغ يو ترسل دوافع تشونو سيلانغ الخفية. لا حاجة لإزعاج رئيس المكتب تشونو، ستقوم برلماننا بالطبع. شعرت برغبة في السخرية، لكنني قدمت ضحكة ساذجة. لا مشكلة، يمكنني تسلق الشلال. أجابت شونو سيلانغ بسلاسة. سيد لين بما أنك مصمم جدا يمكن لمكتبنا لمكافحة التدابير ترتيب طائرة لمساعدتك. فقط سولينغ يو تشعر بدوافع تشونو سيلانغ الخفية. لا داعي لإزعاج رئيس المكتب تشونو، برلماننا سيقوم بذلك بشكل طبيعي وسيقوم بترتيب الأمور. ردت شونو سيلانغ نحن جميعا نعمل نحو نفس الهدف من أجل تيانهاي. لا داعي لأن تكوني رسمية جدا أنستسو. لقد كان مكتبنا لمكافحة التدابير يستكشف طرقا للوصول إلى الجزيرة من الجو إذا لم يكن لدى سيد لين وأنساسو مانع. قبل أن يتمكن من إنهاء حديثه وافق لينتو بشغف. أراد الذهاب. سولينغيو التي تفاجأت لم تستطع سوى التحديق في عدم تصديق. وهكذا وصل الإنسانان والتنين الواحد إلى مطار مكتب مكافحة التدابير. واجهت سولينغيو التي شعرت بالانزعاج قليلا. لينتو لماذا وافق؟ أليس كذلك؟ هل سمعت أن تشونغ سيلانغ ينصب فخا لنا؟ ومع ذلك بدا لينتو غير مبال. لا يهم، كنت أرغب في الذهاب إلى جزيرة الشمال البعيد على أي حال. إنها أقرب ما يمكنني الوصول إليه من والدي. مهما كانت خطته تدخل كوايلونغ، وإذا حدث أي مشكلة فأنا هنا. شعر لينتو بأنه مفهوم وعانق كوايلونغ بشكل متهور. لفت لينيو عينيها. لقد أصبحتما واثقين للغاية. لم تكن تقول هذا قبل شهر، وحتى لو كنت ترغب في الذهاب لم يكن علينا استخدام طائرة مكتب التدابير المضادة. رد لينتو لا يمكننا التأخير أكثر من ذلك. إذا لم نحل هذه المشكلة اليوم سيكون لدينا فرصة أقل لاحقا. كانت سول ينغي مرتبكة من كلماته. اتضح أن والدة لينتو حذرته من التفاعل مع مكتب التدابير المضادة والذهاب إلى جزيرة الشمال الأجنبية خوفا من فخ. علاوة على ذلك كذب بشأن خطته لليوم، وأخبر والدته أن سولينغيو كانت تأخذه إلى المدرسة. سقط فك سولينغيو. أنت تثير المشاكل وتجذبني إليها. صعدوا إلى الطائرة ليجدوا أنها مليئة بالجنود المستيقظين من مكتب التدابير المضادة. لذا أنت من ذكره رئيس المكتب دشين البطل الذي أنقذ البرلمان. سمعت أنك مجرد طفل صغار. سولينغيو تصف لينتو. رأيت قلت لك أن تلك الثعلب العجوز تشونو سيلانغ كان يخطط لشيء ما. اقترب منهم رجل. البرلمان عديم الفائدة يرسل طفلا مثلك. ما عار لمكتب التدابير المضادة لدينا. سان لونغ أكثر كفاءة بكثير. ليس مثلكم أنتم الأطفال. لا تتكبروا. مهامنا ليست لعبة أطفال. كانت شون سيلينغ يدبر أمرا ما. اقترب منهم رجل قائلا البرلمان عديم الفائدة أن يرسل شخصا وقحا مثلك. يا له من إحراج لمكتب مكافحة الإرهاب لدينا. سان لونغ. انفجر كواي لونغ غضبا وضرب الجندي المستيقظ برأسه مما أرسله يصطدم بجدار الطائرة. أضاف لينتو إهانة إلى الإصابة بركلة سريعة. أنت لست حتى بمستوى حيوان أوليف.
مكتب التدابير المضادة، التنين الخفي، النمر القابع، ليسوا مثل مجموعة من النكات. حدك الجنود المتبقون في كوي لونغ. مذهولا اغتنمت سو لينغ الفرصة للرد. لا أحد في برلماننا سيتفاعل بهذه الطريقة عند رؤية حيوان أليف. وفي هذه الأثناء فتح شخص ما حقيبة لينتو. هذا الطفل الصغير لم يحضر حتى كتبها المدرسية. وما هذا بحق الجحيم؟ يجب أنه يخفي شيئا. سأذهب للعثور على تشونه سيلين. لقد خاننا. دعونا نرى إذا كنت أزعج نفسي لإنقاذه. انتقلت المشهد إلى البوابة الرئيسية لمكتب التدابير المضادة. كان جدارها الخارجي يهدم بعنف. كان العديد من عملاء مكتب التدابير المضادة ملقين فاقدين للوعي على الأرض. آخرون يحملون دروع شغب. كانت وجوههم شاحبة. لين مو وهو يحمل مطرقة ضخمة يقوم بهدم الجدار وهو يصرخ تشونه سيلينغ. أخرج هنا. أين تختبئ ذلك الطفل؟ سمع لينتو الضجة. أسرع تشونه سيلينغ إلى البوابة. من اللون كانت لين مو التي تحمل مطرقة ضخمة تهدم الجدار وهي تصرخ تشون سيلينغ. أخرج هنا. أين تختبئ تلك الفتاة لينتو الذي سمع الضجة؟ تشون سيلينغ هرع نحو البوابة. عند رؤية لين مو رحب بها بطريقة مبالغ فيها. أوه أخت الزوج أنت هنا، لكنك متأخرة جدا. لقد انطلق لينتو بالفعل في طريقه إلى جزيرة الشمال البعيد. انقضت نظرة لين مو في اتجاه تشون سيلينغ في الوقت المناسب لرؤية عدة طائرات عسكرية تحلق في السماء. تلك الجزيرة الشمالية البعيدة كانت تطفو في الهواء لسنوات. الآن لقد حاولت وكالة التدابير المضادة الهبوط عليها عدة مرات، لكن كل محاولة باءت بالفشل. الجزيرة بأكملها والمياه المحيطة بها محاطة بحقل مغناطيسي قوي وغريب، إنه يتداخل مع المعدات على الطائرات والسفن مما يتسبب في تعطلها. ولكن سبب هذا الحقل المغناطيسي رغم وجود العديد من النظريات، يقول البعض إنه بسبب الاضطرابات في الحقل المغناطيسي للأرض، بينما يقول آخرون إنه شذوذ في موجات الجاذبية. قدمت سولينغي وتفسيرها الخاص، لكنها قُبلت بالسخرية من قبل عملاء وكالة التدابير المضادة. هم سخروا مدعين انها تعرف فقط كيفية ترديد المعرفة من الكتب المدرسية ولم تفهم السبب الحقيقي. امر قائد الفريق بوقف جدالهم والتركيز. لقد دخلنا نطاق الحقل المغناطيسي لجزيرة الشمال البعيد وميض انذار عبر الشاشة. شذوذ في النظام. ابلغ الطيار قائد الفريق: كابتن، نحن نواجه تداخلا من حقل الشمال البعيد المغناطيسي. انظمة الطائرة تعاني من اعطال. اذا اقتربنا اكثر اخشى ان تتأثر معدات الاتصالات والارسال لدينا ايضا، علما انهم لا يمكنهم الاقتراب اكثر. اعطى القائد الامر باطلاق الصواريخ. عند تلقي الامر اطلق سرب المقاتلات فورا. 4 صواريخ كروز نحو جزيرة الشمال البعيد. لين تعرف عليها على أنها صواريخ كروز. هل يحاولون الهبوط على الجزيرة أم تدميرها؟ تساؤل. انفجرت 4 صواريخ كروز عند الاصطدام مع ضباب كثيف. كان القائد يشهد الانفجارات في غاية السعادة. لقد اختفوا. عمل جيد. ولكن مع انقشاع الضباب ظهرت شخصية هائلة في درعه. أخيرا فهم لينتو أنهم كانوا يقصفون وحشا عملاقا. وغايو وهو من فئة سيد الكبار غاون. وفقا للسجلات إنه نوع من الوحوش القديمة التي تسكن جزيرة البرية الغربية في أقصى شمال الجزيرة. تقول الأسطورة إنه يمتلك ذراعين قويين للغاية يحملان قوة تدميرية قادرة حتى على تحطيم النجوم. شرح القائد أن هذه كانت جزءا من الخطة. كانت الصواريخ مجرد لجذب انتباه جاو. الجزء التالي هو الجزء الحاسم الذي يأمر سرب النقل بالاستفادة من التشتيت والتوجه مباشرة إلى جزيرة الشمال البعيدة بينما يحظى المقاتلون باهتمام الوحش. عند تلقي الأمر هبطت 5 أو 6 طائرات مقاتلة في وقت واحد محيطة بجايو ذاهب الوحش القديم. لكن جايو ذاهب زأر مطلقا 5 أو 6 كرات طاقة مشحونة بحقل مغناطيسي قوي. وملتقطا الطائرات المقاتلة تسارعت إلى أقصى سرعة. بالكاد تمكنت من تجنب أن تسحب، ومع ذلك بسبب تأثير الحقل المغناطيسي تعطلت أنظمة الرادار ونقل الفيديو لديهم، مما جعلهم في حالة صماء وعمى فعليين. أمر القائد سرب المقاتلات بمواصلة التسارع والابتعاد عن تلك الأشياء. اتبعني إلى المنطقة المقعرة من خلال نافذة الطائرة القيادية. فهم لينتو والسو لينغيو أخيرا أن الحقل المغناطيسي لجزيرة الشمال البعيد تم إنشاؤه بواسطة الوحوش الضخمة التي استيقظت على قدرات. سو لينغيو فجأة حصلت على فكرة. أتساءل عما إذا كانت قدراتي يمكن أن تعادلها في تلك اللحظة. غايو يرفع يده ثم يطبقها بإحكام في اللحظة. انفجرت الكرات السوداء التي تتحكم في الطائرات المقاتلة وغايو يجد هذا مسليا. أمسك ببطنه وصاح بالضحك. لكن المتعة لم تدم طويلا. كفاصل قصير في معارك البرج من برج الله. لقد لاحظ الطائرة مقاتلة أخرى تهتز بعنف الهواء وكأنها تسحب للأعلى بشيء داخلها. سولينغيو كافحت للسيطرة على الطائرة. أقفز من الطائرة. الآن كلماتها أذهلت 2 من عملاء وكالة التدابير المضادة. هذا ارتفاع 8000 متر. هل جننت؟ لكن القبطان استدار وصاح: استمع إليها. أقفز. الآن على الجانب الآخر. وغايو سخر ثم داس قدميه. أطلق نفسه في الهواء ممسكا بطائرة مقاتلة ورماها نحو لينتو. رأى لينتو هجوم غايو يتجه نحوه. أمسك لينتو بسولينغي وأفز من قمرة القيادة. في هذه الأثناء وقف كواي لونغ متحد عند مقدمة الطائرة يراقب الأحداث. في اللحظة التالية انفجر كواي لونغ بجسده الضخم من الطائرة المقاتلة وهي تزأر وتهاجم نحو غايو. لذا الأمر صحيح. فكرت لينتو بعد أن تم القبض على عائلة جيا لين غابينغ من قبل وكالة التدابير المضادة. لقد أبلغت على الفور عن موقع الأستاذ شيمو على جزيرة شايوان. إلى تشن شيلينغ: لقد تسببت أفعال شيمو في فوضى كبيرة وإحراج لجمعية العدالة العظمى لدرجة أنهم كانوا مصممين على القبض عليه.
والآن فقط كان تشن شيلينغ داخل. وكالة التدابير المضادة يمكنه حمايته. لقد حذرهم جيا لينغ بينغ عن قرض عملاق يحرس جزيرة شايوان ويطلق النار على أي مركبات أو آلات تقترب، ومع ذلك كان لديهم طريقة أخرى للوصول إلى الجزيرة، شريطة أن تضمن وكالة التدابير المضادة سلامة الأستاذ شيمو. وافق تشن شيلينغ، لكنه كان لديه أيضا سؤال. لقد أخبرت شيمو بالتسلل إلى اختبر وابتكر نسخة، لكنه لم يستمع. لقد دمر خططي وتسبب في فوضى أكبر. أريد أن أعرف لماذا بالضبط ماذا حدث داخل ذلك الملعب عندما تم تقسيمه إلى نصفين. ظل جيا لينغ بينغ صامتة وهي ترى هذا. لم تضغط تشين شيلينغ على المسألة. حسنا، احتفظ بأسرارك، في المقابل أحتاج منك أن تفعل شيئا من أجلي. الوحوش التي تظهر في شوارع تيان هاي تختلف عن إخفاء طائر الفينيق في الشدائد. أنا لن أساعدك مجانا. لينتو سيعود غدا. أحتاج منك أن تعمل معي وتقدم عرضا لجذبه إلى جزيرة الشمال البعيد. تفاجأت جيا لينغ بينغ. لماذا؟ صخر تشين شيلينغ. لا تتظاهري بالغباء. أعرف تماما ما كنت تفعله في جزيرة الشمال البعيد خلال 16 عاما الماضية. حان الوقت للعودة إلى الواقع. ظهرت مجموعة كبيرة من الوحوش الطائرة تلاها عملاء مكتب التدابير المضادة. في تلك اللحظة أبلغ أحد العملاء القائد: لقد وصلنا إلى مياه جزيرة شايوان. أصدر القائد على الفور الأمر بالاستمرار للأمام. في الوقت نفسه ضغط تشين على زر جهاز التحكم عن بعد. القطعة المعدنية التي تم تثبيتها حول عنق الوحوش الطائرة أصدرت تيارا كهربائيا قويا يعذب المخلوق، جالبا له متعة منحرفة. من كان يعلم أن أدوات شيمو سهلة الاستخدام للغاية. تأمل القائد مستخدما المنظار، نظر نحو اتجاه الساعة 11:10 مراقبا حالة لينتو الذي استعاد وعيه. يبدو أنه مدرك جدا. تذمر القائد وهو مصاب أيضا. يبدو أننا في مواجهة صعبة. تدخل أحد العملاء. يبدو أنه يستخدم الموجات الصوتية والموجات الكهرومغناطيسية لتحديد موقع خصومه وركوب الطيور إلى الجزيرة. حقا عبقري. لكن جيا لينغ بينغ التي تراقب من بعيد شعرت بقلق تجاه لينتو. تلك الضجة يجب أن تكون بسبب تلك القدرة الغريبة على لمس الذقن. همس. بينما واصل تشين توجيه عملاء مكتب التدابير المضادة: انخفض قليلا أكثر. أوعز قليلا أكثر إلى الأمام. هو مختبر البروفيسور شيمو. كلما نزل وركز الجميع انتباههم أدناه في الأدغال. كان هناك شخصية ملثمة تنتظر لحظة مناسبة. سخر تشين من قلق جيا لينغ بينغ متحفظة للغاية. تهكم ماذا يمكن أن يحدث على ظهر طائر. كما لو كان في إشارة. اختفت الشخصية أدناها لتظهر في لحظة خلف تشين وهو يضغط بسكين على عنقه. قد يخفي الناس نقاط ضعفهم. همسة صوت. لكن نقاط الضعف دائما تجد طريقة لتظهر نفسها. أصابت ذعر تشون لا تفعل شيئا. متهورا تلعثم. أنا تشين ساي لانغ ابن رئيس مكتب التدابير المضادة في تايان هاي. كشفت الشخصية التي تبين أنها الذئب الجليدي بهدوء. استرخ. ليس لدي أي اهتمام في تعذيب الضعفاء. أنا هنا فقط لاستعارة هذا الحصان ذو السبعة. أرجو الأحتاج إلى إنقاذ ابن صديق قديم. في تلك اللحظة وصل الآخرون من عملاء مكتب التدابير المضادة والأسلحة مرفوعة. لا مشكلة. صرخ أحدهم وهو يوجه بندقيته: سأحول إلى جبنة سويسرية. دفعه رفيق له: هل جننت؟ ابن رئيس المكتب هناك. لعن الرجل اللعنة عليه. ذلك الطفل هنا فقط لمطاردة. التنانير ما علاقة ذلك بي. لقد تم أخذ ابن رئيس المكتب كرهينة. لكن الخاطف بدا أنه ليس لديه نية لإيذائه، بل أراد فقط استعارة ذلك الطائر ذو السبعة أرجل. انطلق لإنقاذ شخص ما، ومع ذلك هاجم قائد العمليات ناشطا قدرته على إيقاظ العضلات، وتحولت قبضته إلى دكة ضخمة تشبه الفولاذ موجهة مباشرة نحو الذئب الجليدي. لكن الذئب الجليدي بسرعة البرق سحب شفرته وشق القائد، وتمزق النصل من خلال الطبقة الخارجية من ملابس القائد المعززة. لكنه توقف غير قادر على التغلغل أكثر. حد الذئب الجليدي للحظة مذهولا من القائد، وجهه شاحب وابتسم بسخرية. آسف لك، أنا موقظ العضلات، جسدي قوي مثل الوحوش، لا يمكنك قطعي. تراجع الذئب الجليدي: إذا هكذا الأمر. تأمل. ليس أنني لا أستطيع القطع، بل أن هذه الطائر الضخم تحتنا ربما لن ينجو إذا استخدمت المزيد من القوة. فهم القائد ما يعنيه وسخر. إذا أنت بلا خيارات. ضحك الذئب الجليدي: هل أخبرك أحد يوما أن عقلك بسيط مثل جسدك الوحشي؟ لا. تابع. ألم تسمع أبدا المقولة: أطلق النار على الفارس أولا، أطلق النار على الحصان. عندما انتهى من الكلام تداخلت 3 تمزقات ذهبية من النور ممزقة الهواء، وشقت الطائر ذو السبعة أرجل تحت القائد إلى 6. قطع. مع اختفاء الجواد سقط القائد من ارتفاع آلاف الأمتار. ومعجزة. أمسكه جيا لينغ بينغ. نظر القائد المذهول إلى منقذه. لقد وعدت رئيس المكتب يشون بأنني سأوصلك إلى منشأة أبحاث البروفيسور شيمو. شرحت جيا لينغ بينغ. سخر القائد: حقا، أم أنك تركت ذلك الذئب الجليدي يذهب عن قصد لإنقاذ لينتو؟ دافعت جيا لينغ بينغ بسرعة: ليس لدي جلد سميك وعضلاتك، لا أنوي إلقاء نفسي في طريق الأذى. ضحك القائد بصوت عال: أنت واحدة صادقة، أليس كذلك؟ في مكان آخر عاد إلى حجمه الطبيعي، واندفع نحو جو جونغ بفكيه القويين وسحق الطائرة المقاتلة في يد الوحش. وأذهل الظهور المفاجئ للوحش القديم الوحشي جو جونغ، وسرعان ما على التوجه إلى دوامة السحاب. لكن كواي لونغ لم يكن على استعداد لتركه يهرب. جمع بسرعة هجوم تنفسي مدوي في فمه، ورأى ومض من القرمز في السماء أعلاه.
رفع غاو غونغ العصا الضخمة روي جينجو بانغ من ظهره وأدارها أفقا نحو كواي لونغ الذي لا يزال يجمع أنفاسه المدوي، وانفجرت ضوضاء مدوية هزت السماوات. أخذ كواي لونغ القوة الكاملة للضربة مباشرة وتفكك بقايا الطائرة المقاتلة سريعا وسقطت إلى الأسفل. سو لينغيو نحتاج إلى خطة لينغتو، لكن سو لينغيو المنهكة من باستخدام قدراتها لم تتمكن من حشد المزيد من القوة. قررت لينتو تجربة استخدام قدرة جيا لينج بنج على الإسقاط، على الرغم من أنه لم يتمكن إلا من إخضاعها جزئيا، إلا أنها كانت أفضل من السقوط في المحيط. تصور أنه يمكنه جعله ينجح حتى لو كانت فرصة ضئيلة تماما. كما كان على وشك تفعيل القدرة انقض طائر ذو 10 أرجل على لينتو وسولي ناجيو. نظر لينتو إلى الأعلى ورأى تشونه. تحدث الثلاثة مع بعضهم البعض مذهولين قبل أن يصرخوا في وقت واحد: ما الذي يحدث؟ ابتسم تشونه، قال لذلك الوحش أن أنقذ شخصا واتضح أنه ابن الخائن. أرقام الطيور من نفس الريش. رد لينتو مشويشا: ماذا تتحدث عنه؟ وما الذي تفعله هنا؟ هل عدت إلى حيلك القديمة مرة أخرى؟ قطعت سو لينغيو جدالهم. توقفوا عن الجدال، انظر. كانت قطعة ضخمة من الطائرة المقاتلة المدمرة تتجه نحو طائرهم ذو 10 أرجل، وسو لينغيو التي استعادت جزءا من قوتها استخدمت على الفور قدرتها لإبطاء سقوط الحطام، لكن تشونه منعها من إنفاق المزيد من الطاقة وقال: هذا يكفي، لقد قمت بدورك، اترك الباقي لي. سحب خنجره المزخرف وانطلق في الهواء مع ضربة واحدة مدهشة. قطع قطعة ضخمة من الحطام إلى شظايا لا حصر لها، واندهش لينتو وسو لينغيو قائلين: ما نوع الوحش هذا الذي يتحدى طائرة مقاتلة وجها لوجه؟ لقد هزم بالفعل. كان كواي لونغ جالسا على قمة روي جينغو بانغ واستغل الفرصة لإطلاق انفجار مدمر من أنفاسه الانفجارية نحو جاو غونغ، مما أحدث فوهة ضخمة في شايو على الجزيرة للتو. لم يقطع الذئب الجليدي الحطام المتساقط بضربة واحدة فحسب، بل أنقذ أيضا قائد فريق مكتب التدابير المضادة في هذه العملية، ولكن اتضح أنه كان القائد خائفا جدا من المرتفعات ليقفز. لقد حطم جاو غونغ قمرة قيادته باستخدام روي جينغو بانغ، وذكر الطائرة المقاتلة لين تو بكواي لونغ الذي لا يزال هناك. قال الذئب الجليدي إنه لا حاجة للعودة، فلم يتبق شيء على الطائرة، بالإضافة إلى أن الطائرة لا يمكنه حمل هذا العدد من الأشخاص. لكن لينتو لم يجب أن يقلق. طمأنه الذئب الجليدي بأن الوحوش كانت أقوى مما كان يعتقد. في هذه الأثناء كان كواي لونغ مستلقيا في الأعلى على روي جينغو بانغ، ثم بينما كان جو غونغ مشغولا انزلق بهدوء على العصا جامعا انفجارا من أنفاسه الانفجارية في فمه. جذب الوميض المفاجئ انتباه جاو غونغ، ولكن بحلول الوقت الذي التفت فيه كان قد فات الأوان، فقد أصابته أنفاس الانفجار المليئة بقوة الرعد مباشرة، مما أرسله يتساقط لآلاف الأمتار عبر الضباب الكثيف إلى الأرض. ووقف بعض الوحوش الشبيهة بالثيران ترعى بالقرب في حالة من الذهول. نظر كواي لونغ إلى الوحوش الأخرى في جزيرة الشمال البعيد شعورا بقرصة جوع. نقر على دوامة سحابة جاو غونغ، مدركا أنه يمكنه بالجمع مع قواه الرعدية إطلاق هجوم برق واسع النطاق والقضاء على الوحوش أدناه. يمكن حل مشكلة جوعه بسهولة في مكان آخر. قاد جياو لينغ بينغ عملاء مكتب التدابير المضادة إلى منشأة أبحاث البروفيسور شيمو. سأل العملاء قائدهم إذا كان حقا لا يهتم بالمحتال بعد الآن. أجاب القائد أنه ليس أنه لا يهتم، ولكن الآن بعد أن كانوا عند عتبة البروفيسور شيمو يمكنهم أن يقولوا مرحبا. اندفع جياو لينغ بينغ إلى منشأة الأبحاث ووجد البروفيسور شيمو مغطى بالدم، وكانت جروحه من هجوم ذلك الشاب لا تزال جديدة، ولم تستطع حشرات الشفاء إصلاحها، ولم يكن هناك سوى التدخل الجراحي، مما يعني أنه كان يجب خياطته ببطء مرة أخرى. استغرق الأمر بعض الوقت فلم يكن هناك وقت لإنقاذ لين تو، لكن يبدو أنه لم يكن غير نشط أيضا. تقدم القائد ليوحي البروفيسور شيمو وقال: يريد رئيس المكتب تشين دعوتك. رد البروفيسور شيمو: إنها مجرد مسألة صغيرة، لا حاجة لإزعاج نفسك قائد، دعنا نذهب مباشرة إلى النقطة. أرسل تشون سيلينغ لتولي هذه المنشأة البحثية، أليس كذلك؟ للأسف خطته المعقدة قد انقلبت علي. في تلك اللحظة بدأت الأرض تهتز. نظرت جياو لينغ بينغ حولها في دهشة قائلة: ما الذي يحدث؟ زلزال؟ شرح الأستاذ شيمو أن تشون سيلينغ أرادت استخدام ذلك الفتى لينتو كبش فداه، لكن وحش لينتو هزم للتو العملاق الذي يحمي جزيرة شايوان مقاطعة هاو غانغ بفارغ الصبر. فقط اذهب إلى النقطة، لا أحد يريد سماع محاضرتك. ضحك الأستاذ شيمو: هل لم تفكر أبدا في العلاقة بين الجزيرة العائمة والعملاق الذي يمكنه التلاعب بالجاذبية؟ طالب هاو غانغ بمعرفة ما العلاقة. شرح الأستاذ شيمو أن هذه الجزيرة جزيرة الشمال البعيد تطفو بسبب تلاعب العملاق بالجاذبية، لذا بعد جزيرة شايوان ستسقط الجزيرة بأكملها. افترض هاو غانغ انه يكذب. يبدو انك لا تريد التعاون معنا. تدخل جياو لينغ بينغ على الفور امام الاستاذ شيمو. واصل هاو غانغ: اتبعنا الطريق الذي اريتنا اياه، لكننا واجهنا ذلك الوحش ذو الجسم البشري ورأس الوحش الذي اختطف المعلمة شون، والآن تكذب علينا. في هذه الأثناء كان كواي لونغ الذي كان يهدف إلى ملء بطنه يستفيد من دوامة غيوغوان لإطلاق قوة الرعد. صعق موجة بعد موجة من الوحوش، ثم قفز للأسفل وبدأ في اتهامهم بجنون، محققا عددا كبيرا من نقاط التطور. قريبا كسر حجم كواي لونغ مرة أخرى ليصل إلى وزن 20 طنا. كانت الوحوش الأخرى فضولية: لماذا عاد النجم المظلم؟ بدأوا في مغادرة المنطقة واحدا تلو الآخر.
كان كواي لونغ منزعجا. هل يعرفون أنني على وشك تناول وليمة؟ كيف يمكنني صيدهم الآن؟ نظر إلى دوامة غاو غونغ فوقه، تتشكل فكرة في ذهنه. في نفس الوقت هبط لين تو والآخرون تحت حماية الذئب الجليدي، هبطوا بنجاح على جزيرة الشمال البعيد. أعلن قائد الفرقة: دعني أعيد التأكيد على هدف هذه الرحلة لاستكشاف البيئة الطبيعية لجزيرة الشمال البعيد. احتجاز الهدف، يجب عليك الامتثال. تم مقاطعته بواسطة تشونهو غونغ ديشانيو. ألا تلاحظ أن ذلك الرجل الوحش الطويل في القبعة القشية هو وحش؟ إنه الذي اختطفني من قبل. رأيت وجه الذئب تحت قبعة القش الخاصة به. لقد اعترف حتى أنه جاء لإنقاذ لينتو أراهن. إن والد لينتو استسلم للوحوش. هم جميعا في صف واحد عند سماع هذا. أظهر قائد الفرقة سيفه عذرا: هل يمكنك إزالة قبعتك؟ سخر ذئب الجليد بلطف ورفع السيف بيد واحدة. شعر بالإهانة، فهاجم القائد مرة أخرى. تجمع طاقته في سيف يدف لضربة حاسمة هذه المرة. تجنب ذئب الجليد بسهولة ثم بسرعة البرق. انتقم بلكمة أرسلت القائد يتطاير للخلف. أكثر من 10 أمتار قوة 9 بونغ متر وتريد أن تخلع قبعة. كانت قبضة القائد حمراء ومتورمة، ولكن لاستعادة كرامته استهلك كمية كبيرة من الطاقة الروحية، فمحولا جسده الأثيري إلى سيف بطول 40 مترا. كان سولينجيو معجبا كما هو متوقع من موهبة مكتب التدابير المضادة الشاب في مثل هذا العمر، وهو بالفعل في قصر الآلهة. قام القبطان بتأرجح النصل الضخم نحو الذئب الجليدي. وجد الذئب الجليدي شفرة تشي مثيرة للاهتمام من أجل الأوقات القديمة. سألعب معك قليلا في تلك اللحظة. تعطل نظام لين تو تماما كما حدث عندما واجه شينسايلينغ في الوقت ذاته، بدلا أن ذئب الجليد أطلق طاقته الروحية وشكله انتفخ على الفور مئات المرات متحولا إلى وحش عملاق شرس. كانت ضربة عابرة. أرسلت القائد يتطاير ثم عض السيف بطول 40 مترا إلى قطع متناثرة الطاقة الروحية في الريح. تنهد ذئب الجليد: تافه، لم أرى مثل هذا السيف الروحي الهش. قوة القائد خذلته بوضوح. كان سولينجيو مصدوما من أن الوحوش يمكن أن تتنكر كالبشر. استرجع لينتو بسرعة جهاز عرض قدراته معتقدا أن قوة ذئب الجليد. نقاط القوة تجاوزت حتى الشباب. لم يستطع إلا أن يصر على أسنانه في السلطة على أمل إيجاد فرصة للهروب ورؤية لين يتحول. وحذرت سولينجيو بسرعة من عدم التهور ودوافع هذا الوحش لا تزال غير واضحة. علاوة على ذلك الطاقة الروحية المنبعثة منه استثنائية. فجأة رن هاتف لينتو: من الذي سيتصل في وقت مثل هذا؟ وهل نحن داخل مجال سري؟ تساءل. أجاب صوت والدته يدوي من الطرف الآخر: أيها الصغير، هل تجرؤ على الكذب لي؟ انتظر حتى أصل هناك وسأتعامل معك. همس لينتو: أمي، كيف يمكنك الاتصال بي داخل المجال السري؟ صرخ صوت والدته مرة أخرى: أنا على متن طائرة مع حاملة رموز قادمة للانتقام منك. انتظر فقط. في تلك اللحظة لاحظ ذئب الجليد المروحية في السماء وشعر بهالة مألوفة للغاية. فجأة شعر بالرعب، استدار وهرب إلى الغابة الكثيفة. كان سولينجيو في حيرة من أمره. لماذا هرب هذا الذئب؟ لم يتبق سوى تشون وقائد الفرقة. مذهولين يا إلهي، لقد تم إنقاذنا. كان ذلك ذئب الجليد القديس بالسيف الذي لا مثيل له. يمكنه قضم سيف الطاقة الروحية بطول 40 مترا إلى نصفين، لكنه يهرب من شخص يحمل حاملة رموز. لكن بعد ذلك لاحظت سولينجيو أن لينتو قد اختفى أيضا بعد مسح سريع للمشهد. صرخت والدة لينتو تبا وضربت شجرة كبيرة أمامها محطمة إياها. هل كنت تخفي ابني هذه المرة؟ ذئب الجليد على جانب الجبل رأى الشجرة تسقط. نظر بفضول إلى لينتو على ظهره. لماذا اتبعتني هنا؟ لينتو: جئت إلى الجزيرة لأجد والدي، لكن والدتي لن تسمح بذلك أبدا. كنت آمل أن تساعدني في الاختباء منها لبعض الوقت. نظر ذئب الجليد بعمق إلى لينتو: أليس لديك خوف من أنني سآكلك؟ أنا وحش. أجاب لينتو: إذا كانت تلك الشفرة قد أصابتني لكن كنا ميتين. لا أعرف لماذا اقتربت مني، لكنني لا أعتقد أنك تعني أي ضرر. أنت تعرف والدتي، أليس كذلك؟ تفاجأ ذئب الجليد: كيف عرفت؟ أوضح لينتو: سمعتك تتفاعل مع مكالمتي الهاتفية وتغيرت تعبيراتك عندما رأيت المروحية. كانت والدتي. حمل ذئب الجليد لينتو وعاد به إلى ظهره: أنا أعرف والدتك لكن أيضا والدك. في الواقع كنت معه منذ وقت ليس ببعيد. أعرف والدتك وأبيك أيضا. في الواقع كنت معه منذ فترة ليست طويلة. عندما سمع لينتو أخبار والده لأول مرة وتوسلوا إلي أن يأخذني إليه، وسأفعل أي شيء في تلك اللحظة. صخرة كبيرة. شعر لينتو بعدم الارتياح. الجزيرة تهتز منذ وقت مبكر. ما الذي يحدث؟ شرح ذئب الجليد: إنه بسبب ذلك العملاق الذي يحمل ضغينة استخدم قدرته على التحكم بالجاذبية عن بعد لجعل الجزيرة تطفو، لكن الآن بعد أن فقد وعيه قوته تتلاشى والجزيرة يمكن أن تسقط في أي لحظة. عند سماعه لذلك أصبح لينتو قلقا بشأن سلام والدته، لكن ذئب الجليد طمأن: لا تقلق، لقد جاءوا بالطائرة، يمكنهم المغادرة في أي وقت، لكن بالحديث عن ذلك. أليس كذلك؟ لقد قلت أنك ستفعل أي شيء إذا استطعت أن تراك والدك. أو لينتو برأسه بلا تردد: نعم.
أجاب: ضحك ذئب الجليد: جواب حاسم كهذا، في الواقع لدي شيء أحتاج مساعدتك به. مع ذلك قاد لينتو لانخفاض قرب حافة الفوهة الكبيرة. كان لينتو فضوليا بشأن وجهتهما وسأل: ماذا نفعل هنا؟ أخبره ذئب الجليد أن يتوقف عن الكلام ويغلق عينيه ويمسك بإحكام. مع ذلك قفز ذئب الجليد إلى الحفرة العميقة، لكن قبل أن يصل إلى القاع توقف ذئب الجليد بتعبير غريب على وجهه. سأل لينتو إذا كانوا قد وصلوا إلى القاع. أجاب ذئب الجليد: لا، ليس بعد، لكن هناك شخص يراقبنا. عند سماع ذلك قفز لينتو. حذره ذئب الجليد من التصرف بشكل متهور، ثم انطلق الصبي والذئب أعمق في الكهف. فجأة هبطت يد على كتف لينتو. عندما استدار رأى وجها مطابقا لوجه والده. التقى بشكل غير متوقع مع والده الذي لم يره منذ أكثر من 15 عاما. بدلا من الاندفاع احتضانه ضرب والده، مما أرسله يطير عدة أمتار إلى الوراء. لقد ترك الاختفاء المفاجئ لوالده. لينتو ووالدته غير قادرين على رفع رؤوسهم لسنوات، لذلك لعناقه لكم والده، مما أرسله يطير للخلف عدة أمتار. ترك الاختفاء المفاجئ لوالده. لينتو ووالدته غير قادرين على رفع رؤوسهم لسنوات. في حماسه نسي أنه لا يزال في صورته المتوقعة. في تلك اللحظة جاء صوت متلو من بعيد. على الجدار ظهرت ديدان صغيرة مقززة، كل منها تتحول إلى صورة من والد لينتو. كانوا يمتلكون حتى الوعي، يتبادلون الحوار. لم يجدوا فرصة فحسب، بل تعرضوا أيضا للضرب. قلت لك هذا الصبي لن يكون سهل التعامل معه. لقد عانينا خسارة كبيرة في مدينة تيون هاي من قبل. إذا كنت لا ترغب في أن ننتقم فقط دعنا نأكله. استعاد لينتو هدوء بسرعة. كانوا حشرات غربية متنكرين. اقترب الذئب الجليدي. لا تكن سخيفا بقوة والدك حتى في شكل نصف الوحش لن تتمكن من دفعه. لم أتوقع أبدا ظهور حشرات غربية على جزيرة الشمال البعيد. بينما قام الذئب الجليدي بتكثيف تجمع الطاقة الروحية في شفرة في فمه. انفجار مدوي صدى فجأة من الجوار، وبعد ذلك مباشرة امتدت يد عملاقة من أعماق الكهف محطمت حشرات الغرب بضربة واحدة. في نفس الوقت زحف غايو غونغ أخيرا يزأر نحو السماء. انفصلت لينتو عن عرق بارد. هل هذه هي القردة العملاقة التي هاجمت الطائرة؟ رأى ذئب الجليد أن غايو غونغ قد استيقظ. سحب الشفرة من فمه ثم رفع رأسه أيضا. وعند رؤية ذئب الجليد ركع غايو غونغ على ركبته وانحنى نحو لينتو. كانت لينتو مندهشة. يبدو أن هذا القرد وهذا الذئب مألوفان جدا. تلك الأفعى العملاقة لم يستخدمها كحبل للصعود، أليس كذلك؟ لكن غايو غونغ أشار إلى لينتو وقال: لقد تم إسقاطي هنا من قبل ذلك. سحلية العملاقة: هذا الشخص أحضر لونتوبري. هذا لأنك هجمتني أولا وليست سحلية، إنها 2. أعطني 2. كان الصبي والقرد يتبادلان النظرات المليئة بالشرر. وعاد الأمر إلى النقطة المهمة. سألت لينتو: لماذا جعلت جزيرة شايون تطفو؟ كان ذئب الجليد على وشك طرح نفس السؤال، لكن عند رؤية الحفرة العميقة كتلة من الحشرات الغربية بدأ أن الإجابة واضحة. يمكن أن يكون بسبب هذا الشخص. وأجاب غايو غونغ: بالضبط، انظر إلى الأسفل. أمر الثلاثة منهم بالتحديق في الهاوية. كتلة هائجة من الحشرات الغربية غطت الحفرة الضخمة وبرزت وجوه بشرية غريبة من أجسادهم، مما جعل الذئب الجليدي يطحن أسنانه. كنت أحب أن أذهب إلى هناك وأذبحهم جميعا عندما سمعت هذا. سنابد غايو غونغ أصابعه مخلقا كرة جاذبية صغيرة باستخدام قطبة. رفع صخورا قريبة وقذفها إلى أسفل نحو الحشرات المتجمعة، موضحا أن هذه الحشرات تتجدد بسرعة. لا تصدق، إنهم عمليا غير قابلين للقتل. كنت خائفا من أنهم سيستنزفون الجزيرة، لذلك جعلتها تطفو. استمر ذئب الجليد في استجوابه: كيف وصلت هذه الحشرات إلى الجزيرة؟ كافحت لينتو: والتقطت حشرة غربية. أعلم من أين أتوا؟ أعلن. لقد قاتلتهم من قبل وأعرف كيف أتعامل معهم. أثناء حديثه أطلق صاعقة على الحشرة. عند رؤية الحشرة تتلاشى دون أن تتجدد، ابتسم ذئب الجليد بوميض مألوف في عينيه. أستطيع مساعدتك في القضاء على هذه الحشرات الغربية، صرحت لينتو ووراءهم، لكن بعد ذلك عليك مساعدتي في العثور على والدي. في هذه الأثناء غاضبة لأن ابنها قد تم أخذه بواسطة ذئب وحشي، قامت والدة لينتو بضرب وجه الجرف باستخدام شماعة، مما قطع قمة الجبل عن بكرة أبيها. أذهلت القوة التدميرية الهائلة قائد فريق البناء وتجنب تلك السيدة الممتلئة المرعبة والتي كانت تتنمر على ابنها سو لينغيو، وتساءل كيف وصلت والدة لينتو خاصة على طائرة المجلس الكبرى. في ذلك الحين ظهر فانغ تيانكي مبتسما. أحضرتها بالطبع: أنتم اثنان قاسيان، مكان مثير مثل هذا ولم تأخذوني معكم. لقد ردت قائلة: لدينا أعمال جدية لا يسمح للمتفرجين. وأزعج فينغ تيانكاي بينما بدأ يتشاجر معها. في تلك اللحظة نزل سو تيانكاي أيضا من الطائرة. مرحبا، هناك شخص آخر هنا أيضا. عندما رأت والدها بالتبني رحبت سو لينغيو به بامتثال. سخر فانغ تيانكاي قائلا: إنك مزيفة ومقززة. تابعت سو لينغيو: أبي لماذا أنت هنا فجأة في جزيرة الشمال البعيد سو تيانكاي؟ فتح صندوقا؟ الوضع عاجل؟ انظر بنفسك. شهقت سو لينغيو: أليس هذا الحشرة الغربية التي أرسلتها إليك؟ أكد سو تيانكاي: نعم، إنها حشرة غربية تصف النصوص القديمة.
قوتها الحيوية الهائلة مظهرها عاد ما ينبئ بكارثة كبيرة، إنها لا تنتمي إلى هذا العالم. إذا كان شيمو قد خلق هذه الحشرات الغربية فعليك معلمه مسؤولية. لوضع حد لهذا في مكان آخر اتصل قائد فرقة العمل تشين شاليانغ. المدير آسف، فقد فقد العديد من أعضاء فريقنا الاتصال، لقد تم القضاء على فرقتنا بالكامل. طمأن تشين شاليانغ. لا تقلقوا بشأن ذلك، لقد أسأت تقدير العدو هذه المرة، ليس خطأك. بالإضافة إلى ذلك تابعوا الجنود الذين كانوا في تحطم الطائرة، قد تم إنقاذهم وهبطوا بأمان على سفينة حربية. انهمرت دموع الارتياح في عين القائد. هذا رائع، سأقوم بالتعويض، وأكمل مهمة استكشاف جزيرة شايوان قبل أن يتمكن من إنهاء جملته خطف تشون. الهاتف أبي، لقد تم اختطافي من قبل وحش عملاق. ذلك الوغد هاو غانغ تركني وهرب، أرسل أحدا لإنقاذي. عند سماع ذلك شعر ابنه وتشون شاليانغ بالارتياح الغريب. ابق مع المجلس الكبير، إذا اكتشفوا أي شيء أبلغني على الفور. هاو غانغ في مهمة أكثر خطورة حاليا. في هذه الأثناء اندفعت حشود من الوحوش نحو منشأة بحث الدكتور شيمو، قاتل عملاء مكتب التدابير المضادة على المحيط بشجاعة، محاولين كسب الوقت للقائد هاو، لكن الوحوش بدت لا نهاية لها. كلما قتلنا المزيد ظهر المزيد. آمل أن يتمكن القائد هاو من القبض على شيمو بسرعة. داخل منشأة البحث كان هاو غانغ قد أسقط كل من الدكتور شيمو وجيالين غابينغ بنغيان على الأرض. أقترح أن توقف هؤلاء الوحوش في الخارج. حذر شيمو، إنهم فقط يلقون بحياتهم بعيدا. قدراتك التجديدية مثيرة للإعجاب. تابع هاو غانغ، لكن للأسف تلك الإصابة من مواجهتنا الأخيرة لم تشف بالكامل. قد تقتلك لكلمة القادمة. ضحك شيمو محاولا المماطلة. ألا تحتاج للذهاب للبحث عن الشاب تشون هاو هانغ؟ للأسف لقد تلقيت للتو أخبارا من المدير تشون. الشاب تشون بأمان الآن، وشد قبضته على حلق شيمو. قل لي زار، هل ستتبادل 16 عاما من البحث بحياتك وحياة مساعدك ذو الدماغ الطائر؟ في تلك اللحظة اقتحم عميل. قائد، لدينا مشكلة. لقد ظهر وحش بمستوى 10 يعادل مجال مكافحة الفراغ في الخارج. تفاجؤ هاو غانغ وسحب شيمو نحو المخرج، ورأى سحابة داكنة في السماء مع الشكل الخافت لتنين أحمر داخلها. كان كواي لونغ يركب كينتو الخاص به ويتناول الوحوش دون أن يدري أنه اقترب من منشأة شيمو البحثية. تعرف شيمو على كواي لونغ على الفور. هل جننت؟ لقد أحضرت ذلك الوحش هنا. هل لديك أي فكرة عما تفعله؟ رفع هاو غانغ حاجبه. أليس هذا الوحش لك؟ كاد شيمو يختنق. هذا يعني أنني تحولت إلى هذا الوحش. أمر هاو غانغ عملائه بسرعة باستخدام جهاز القياس لتقييم مستوى قوة هذا الوحش. سجل الجهاز مستوى 20. وحش التنين بان غو فورا أدى إلى تجاوز وتحطيم تدابير الوقاية. افترض عملاء المكتب أن الوحش قد وصل إلى مجال الدمج، لكن الدكتور شيمو أهانهم بسبب جهلهم. الوحوش في جزيرة الأصل ليست قوية فقط بسبب حجمها. بينما أنهى كواي لونغ اتهام جثة وحش انبعث الضوء ساطع من داخل جسده. في نفس الوقت كانت البلورة تنمو بمعدل مرئي. انفتح فم عملاء المكتب من الصدمة. يا إلهي، يمكنه النمو من خلال اتهام الأشياء. تذكر الكابتن هاو غانغ فجأة أن هذا هو الوحش الصغير الذي كان مع لينتو، لكن في هذه اللحظة انفجر الدكتور شيمو ضاحكا. الشيء الوحيد الذي يمكنه التعامل مع وحش جزيرة الأصل هو وحش آخر من جزيرة الأصل. في هذه الأثناء مع الذئب الجليدي سأل لينتو: هل لديك أي طريقة للتخلص من هذه الحشرات الغربية والماكر وراءها؟ كان لينتو غامضا. فقط انتظرني، لكن أولا نحتاج إلى العثور على كواي لونغ. بعد ذلك فتح واجهة نظامه التي كانت مرئية فقط له. سأفتح رادار الوحوش وأؤكد موقعه أولا، لكن عندما قام بتفعيل رادار الوحوش تجمد. كانت الشاشة مليئة بنقاط حمراء تقترب بسرعة من موقعهم. كانوا محاطين. اندفعت الحشرات الغربية إلى الأمام مثل موجة مد، وبدأوا هجومهم. ريتالييتد الذئب الجليدي وغاو غونغ على الفور. ومع ذلك بغض النظر عن مقدار الضرر الذي ألحقوه، كانت الحشرات تتجدد بمعدل مقلق. فقط قوة لينتو البرقية كانت تبدو قادرة على كبح قدراتهم التجديدية تماما. قود الحشرات الغربية نحوي، سأعتني بهم. بمجرد أن انتهى من الكلام ألغى لينتو تحوله إلى كواي لونغ. تذكر فجأة أن الحد الزمني لوحشه المتوقع قد انتهى. اللعنة، لعن في داخله. لماذا دائما ينقطع في اللحظة الحاسمة؟ زأر الذئب الجليدي. لا يمكن الاعتماد على ذلك. مع ذلك عاد إلى شكله البشري وأوصى غاو غونغ ولينتو بالتنحي جانبا. شعر لينتو باندفاع من القلق. انتظر، إذا انهار الكهف سندفن أحياء. لكن الذئب الجليدي تجاهله مركزا طاقته الروحية في شفرة ضخمة بطول عشرات الأمتار. 3 سموم، 3 خطاطيف، 3 نيران. نشأت من أصل الخطيئة المزروعة في الممارسة، تصعد إلى الترانسندنس، تنتهي في العدم. السماء العظيمة. سردو، ضوء ذهبي، أصابع 1000، وموجة اللامع من طاقة الشفرة. تمزق الهواء، مشققة جزيرة شيوان إلى نصفين مثل هجوم مدمر من إله المدرسة العالية. صرخ كل من لينتو وغاو غونغ في انسجام. يا إلهي يا عم الذئب، تمهل، لقد عملت بجد لتثبيت هذه الجزيرة. صرخ غاو غونغ وهو يكافح للوقوف. لا يمكنها تحمل ضربة مثل تلك. ثم بدأ في التحكم في الجاذبية.
محاولا سحب نصفين الجزيرة معا. لكن لينتو لاحظ شيئا غريبا عن الحشرات الغربية، كانوا يتلون ويمتزجون معا ثم يجبرون النصفين من الجزيرة للاندماج مرة أخرى، كأن الجزيرة بأكملها قد تحولت إلى دودة طفيلية عملاقة. انهار لينتو وغاو غونغ على الأرض يلهثان. هل تم التعامل مع الحشرات الغربية؟ مع لينتو سأل آيس، ولف هز آيس ولف رأسه. لا، ليس بعد، فقط يؤكد شيئا بغض النظر عن مدى قوة الهجوم. لا يمكنه تدمير هذه الأشياء تماما. كان لينتو متضايقا. ثم ما جدوى تلك العروض البراقة؟ قال آيس، وولف الخيار الوحيد المتبقي هو استراتيجيات 33. اهربوا بحياتكم مثل غاو غونغ مرة أخرى. استخدموا الثعبان العملاق كأداة تسلق في هروبهم. نظر آيس وولف إلى لينتو بنظرة فضول. لماذا يمكنني أن أشعر بأي طاقة روحية منك؟ قال لينتو، لأنني لم أستيقظ. لقد فشلت في طقوس الاستيقاظ قبل بضعة أشهر. لا أستطيع في الواقع استخدام قوى البرق مثل المستيقظين الحقيقيين. هناك سبب آخر، لكن القصة طويلة. توقف آيس وولف وظهرت لمحة من الإدراك في عينيه. انتظر لحظة، ولد لديه مستيقظ يحمل قوة البرق قادر على تجديد إرادة الورقة الممزقة. تداخلت القطع في مكانها وظهرت ذاكرة له والأب لينتو في قتال وحوش قوية لا حصر لها. هدفهم هو الغوص عميقا في عالم غامض بحثا عن المصدر السبب الجذري لهوسه. لقد طاق لإنشاء مكان يمكن أن يعيش فيه حتى غير المستيقظين كأنداد. تجسدت الذاكرة حدق آيس وولف في لينتو، وقد بدأ الإدراك يتضح. هل كنت تعلم منذ البداية أن ابنك لن يستيقظ؟ أطلق ضحكة منخفضة. سأخذك إلى والدك، لكن أولا أجبني على هذا كسيد غير مستيقظ. هل تعتقد أن عودة الطاقة الروحية هي فرصة أم تجربة للبشرية؟ سكت لينتو غارقا في التفكير. لم يضغط عليه آيس وولف للإجابة. بعد أن نتعامل مع أزمة جزيرة الشمال البعيد في هذه الأثناء، كانت سولينجيو والآخرون على متن طائرة الجمعية الكبرى متجهين نحو موقع كواي لونغ. استغرقت رحلتهم ساعتين، لكن سولينجيو بدأت تشعر بالملل وحثت الطيار على زيادة السرعة. انظر، حتى العم فونغ يتعامل مع الأمور بشكل جيد هكذا. يبدو مستكشف الجمعية الكبرى الحقيقي. أشارت إلى فونغ تايانجي الذي بدا غير مكترث بالطيران المتهور. لاحظت سولينجيو بعد ذلك والدها بالتبني ستايانكا يلعب بشيء ما. بماذا تفعل؟ ليس هذا هو التربة التي جمعناها للتو. هل هناك شيء خاطئ بها؟ ربط سوتيانكاي سلكا بالتربة الغامضة، ثم قام بعناية بتوجيه الكمية الدقيقة من الكهرباء إليها. تحولت التربة على الفور إلى كتلة متلوية من الديدان الشاذة تماما. كما كنت أشك، سوتيان كاي أعلن الديدان الحريرية التي ذكرتها هي في الواقع الحشرات الغربية الموصوفة في الفولكلور القديم. كائنات حية ولدت من التربة المغذية بالطاقة الروحية قادرة على النمو اللامتناهي. تقول الأسطورة أنه خلال الطوفان البدائي أرسل الإله الحشرات الغربية لإيقاف الطوفان. كانت سولينجيو مذهولة. لماذا سيرسل الإله شيئا مقززا كهذا؟ تتغير شكل الحشرات الغربية اعتمادا على الطاقة الروحية التي تمتصها شرح سوتيانكاي، مما يعني أنه من المحتمل أن يكون هناك وحش شرير قوي للغاية يقيم في جزيرة الشمال البعيد يفسد التربة نفسها. هل هو الوحش الأسطوري من جزيرة الشمال البعيد؟ سألت سولينجيو. لقد كنت أبحث في هذا منذ أن سمعت عن وحش جزيرة الشمال البعيد منذ 16 عاما، أجاب سوتيانكاي. سواء كان أم لا يجب أن أوقفه. كانت والدة لينتو تستمع لمحادثتهم وسخرت. أنت ليس لديك فكرة عن ما يمكن أن يفعله. وحش جزيرة الشيوان حقا لا يحتاج لفعل أي شيء. من الغريب أن وحش جزيرة شيوان هو والد لينتو. سوتيانكاي كان مذهولا. هل تعرف وحش جزيرة شيوان؟ سولينجيو كانت مصدومة بنفس القدر. هل كنت ذاهبا إلى الجزيرة بسبب ذلك؟ والد لينتو هزت رأسها متظاهرة بعدم المعرفة. ماذا تقول؟ لا أفهم. أنا هنا فقط لاستعادة ذلك الشق. لينتو بينما كانت سولينجيو مشككة اختارت أن تبقى صامتة. في هذه الأثناء كان فانغ تيانكاي يقود الطائرة وكان مذهولا من المنظر أمامه. في تلك اللحظة بالذات شفرة الذئب الجليدي شقت جزيرة شايوان إلى نصفين. فجأة ظهرت فجوة ضخمة أمامهم. الطائرة كانت تسير بسرعة قصوى ولم يكن بالإمكان التوقف في الوقت المناسب. صرخت سولينجيو لفانغ تيانكا أن يرفع، لكنه أعلمها بأسف أن الآلية كانت معطلة. في تلك اللحظة أمنيتد هالة شريرة من والدة لينتو. مجموعة من الأغبياء غير قادرين حتى على منح شخص لحظة من السلام. مع ذلك قفزت من الطائرة إلى جزيرة الشمال البعيدة. كانت معلقة في الهواء. فجأة انقسمت. الطائرة التي كانت تتجه للأمام لم تظهر عليها أي علامات للتوقف. في تلك اللحظة أمسكت المرأة القوية بذيل الطائرة وأوقفتها بتوقف صاخب، ثم بذلت جهدا جبارا لتدوير الطائرة 3 مرات قبل أن تطلقها في الهواء. صرخ الركاب الثلاثة داخلها من الرعب، لكن الطائرة بشكل معجزي عبرت الفجوة. تلتها والدة لينتو بقفزة واحدة. تاركت المجموعة المتجمدة خلفها. سولينجي والآخرون يخرجون من الطائرة المتضررة. نظروا بدهشة إلى الجدران المود بريش لمرافق البحث والقطع المتناثرة من الوحوش. لا أعرف أين نحن. تلعثمت سولينجيو، لكن أعتقد أننا وصلنا. نعود بضع دقائق إلى داخل مرفق البحث تبع قائد القوة المهم الدكتور شيمو إلى القبو. هل أنت متأكد أننا لا نحتاج للقلق بشأن وحش جزيرة الشمال البعيدة هناك؟ سأل جدران هذا المرفق مصنوعة من
الفولاذ المعزز والنحاس. طمأن شيمو: طالما أننا لا نفتح الأبواب، حتى وحش بوزن 100 طن لا يمكنه الاختراق. بالكاد انتهت كلماته عندما ومض الضوء ذهبي. هل رأيت شيئا ذهبيا؟ سأل شيمو بشكل غير مؤكد. رد هاو غانغ أن تلك الهالة هي نفسها التي رأيناها في وقت سابق. كان جيا لينغ بينغ مساعد شيمو غير مصدق، ولكن هذا المكان من المفترض أن يكون لا يمكن اختراقه. قبل أن يتمكن من الانتهاء بدأت الأنظمة الداخلية في الفشل. افترض هاو غانغ أن هناك انقطاع في الطاقة، لكن شيومو صححها. لدينا مولدان احتياطيان، يجب أن تكون الدوائر نفسها قد تم التخريب بها. حدق هاو غانغ في شيمو: قلت إن هذا المكان لا يمكن اختراقه. كان شيمو مذهولا بنفس القدر، ولم يستطع سوى التكهن بأن المهاجم قد حدد. واستهدف الدوائر المركزية المدفونة بعمق. انطلقت انذار إخلاء عبر المرفق. ضرر كبير للدوائر المركزية. تم تفعيل بروتوكولات إخلاء الطوارئ. علم شيمو أن هذا كان كارثيا. لقد قامت النظام بتفعيل اختراق قسري. في تلك اللحظة دخلت كواي لونغ التي تقلصت إلى شكلها الضخم المرفق. هجوم الذئب الجليدي قطع الدوائر المركزية عن غير قصد، مما خلق نقطة دخول في مكان آخر. غاو غونغ ورفاقه الاثنين استخدموا ثعبانا ضخما للخروج من الفجوة العميقة. ثم أمام الذئب الجليدي الحشرات الغربية. كل شيء خطأ قبل سنوات مضت. في لحظة ضعف أنقذت امرأة على الشاطئ. في ذلك الوقت لم يكن جزيرة الشمال البعيد قد ارتفعت بعد إلى السماء. وجدت امرأة ضائعة على الشاطئ. كان العم لينغ دائما يقول إن الوحوش والبشر يمكن أن يكونوا أصدقاء، لذلك أنقذتها وعالجت جروحها وحتى ساعدتها على مغادرة الجزيرة. لكن لم أتوقع أنه بعد نصف عام ستصل سفينة بشرية إلى الجزيرة. تلك المرأة لقد أصبحت مخلوقا وحشا وجلبت معها رجلا يدعى لينتو. وعند سماع ذلك فكر على الفور في شيمو وجيا لينغ بينغ وأشار من غاو غونغ للاستمرار. لقد بنوا منشأة بحثية على الجزيرة، ومنذ ذلك الحين انتشرت الحشرات الغربية مثل مرض معدي تصيب كل ركن من أركان الجزيرة. تغمره الشعور بالذنب، واندفع غاو غونغ نحو الذئب الجليدي. أنا آسف العملاق، لقد فشلت في حماية جزيرة الشمال البعيد، الجزيرة التي أكلتها إلي الذئب الجليدي. تجنب بسرعة، مما جعل غاو غونغ يفوت الهدف. لا تندفع إلي بهذه الطريقة. تقدم لينتو ليوفر له الراحة. لا تبكي، لا تبكي أنت فقط. تحاول مساعدة البشرية ليست غلطتك، بل الغلط من استغل طيبتك. وأطلق الحشرات الغربية التي تلوث هذه الجزيرة رأس غاو غونغ. تدور ماذا أطلق البشر الحشرات الغربية؟ هل تظن أنك مخطئ؟ كذلك الذئب الجليدي كان يعتقد أن الحشرات الغربية بالتأكيد ليست شيئا يمكن للبشر الحصول عليه بسهولة. استمر فيما حدث بعد ذلك على هذه الجزيرة. واستمر غونغ في الحديث أن شيمو كان واحدا من المخلوقات المصابة بالحشرات الغربية. الشخص الذي يحضر الحشرات الغربية إلى هذا العالم كان الوحش المرعب الذي خدم للتحقيق في مصدر انتشار الحشرات الغربية حارس جزيرة الشمال البعيد الوحش القديم. واندفع غاو غونغ حتى إلى المنشأة البحثية، ولكن عندما ضرب عصاه الذهبية الأرض أيقظت عن غير قصد وحشا ذو رأس 2 يتجدد مختبئا تحت السطح. حجمها الضخم جعل حتى غاو غونغ في المستوى السادس والثلاثين يتفاجأ. كان للتنين فم سنن مفتوح، واندفع نحو غاو غونغ ابتلعه بالكامل. في لحظة وسقط غاو غونغ في مريء الوحش لمعدته، ولكن ما رآه كان هيكلا عظميا ضخما متشابكا مع لحم ودم الحشرات الغربية من قبل. وقبل أن يتمكن غاو غونغ من الاقتراب رأى الحشرات الغربية تتكرولز ببطء نحوه. ما نوع من الوحش هذا يستخدم الحشرات الغربية لتجديد نفسه، ثم تشكل رأس مكون من الحشرات الغربية ظهر أحمق. هل تجرؤ على دخول مملكتي؟ لن تخرج حيا. مع ذلك مددت مخلب 2 أيضا مكون من الحشرات الغربية بسرعة لانتزاع رأس غاو غونغ. على الرغم من أن غاو غونغ تمكن من تفادي الهجوم، ولكن الجرح على صدره حيث خدشته المخلب كان يدخن بأبخرة بيضاء كما لو كان متآكلا بواسطة حمض الكبريتيك. وعرف غاو غونغ أنه لا يمكنه هزيمة وحش بهذا الحجم، ولكن حتى مع ذلك رفض التخلي عن جزيرة الشمال البعيد، الجزيرة التي أوكلها إليه الذئب الجليدي. ولكن في غاو غونغ لاحظ بسرعة شيئا تحت رأس التنين مجرد عظام. ها سأريك ما يحدث عندما تضع أنفك حيث لا ينتمي تتجول حول جزيرة الشمال البعيد. مع ذلك تدفق قوة غاو غونغ مطلقا طاقة روحية متراكمة لسنوات تملص بخفة من الحشرات الغربية المتجمعة متجها إلى عنق التنين مستخدما جاذبيته. قدرة التلاعب أجبره على دفع الجزيرة الشمالية بعيدا، ممزقا قطعة صغيرة من جسد المخلوق الضخم، وغاص نصف الوحش السفلي في الماء أدناه، وهرب غاو غونغ. انتقلت المشهد مرة أخرى إلى الواقع. لينتو من خلال النظام اتصل أخيرا بكواي لونغ، لكن كواي لونغ لم يكن مهتما بالاجتماع. هناك الكثير من الطعام الجيد هنا، لماذا أذهب للبحث عنك؟ كان لينتو غاضبا. انت وحشي، عليك ان تستمع لي، اخبرتك ان تأتي هنا لذا تعال الى هنا. لكن كواي لونغ تجاهله بشكل مفاجئ وقطع الاتصال. في الحقيقة كان كواي لونغ يعتقد انه خطر جدا بالنسبة لينتو ان يتبعه، على الرغم من انني لا اعرف اين انت الان. اذا كان ذلك الشخص قد انقذك فهذا يعني انه لن يضر بك على الاقل في الوقت الحالي. الخطر في هذه الجزيرة يتجاوز فهمك بكثير، خاصة هذا المنشأة البحثية الضخمة. دعني أتعامل مع هذا. الطاقة الروحية أمامي تتحدث كثيرا. هناك على الأقل وحش هنا يقترب من 100 طن. أي نوع من الوحوش يمكن أن يكون
وصل كواي لونغ إلى طابق القبو في المنشأة البحثية. اندلعت ضجة داخلها. لماذا انقطع التيار الكهربائي؟ لا يمكننا الانتقال إلى مولد الاحتياطي. اكتشفوا شيئا. سنختنق هنا. ماذا يمكننا فعله؟ هذه مختبر مصمم خصيصا لاحتجاز الوحوش التجريبية. حتى الوحش لا يستطيع الخروج. كيف يمكننا ذلك؟ نظر كواي لونغ حوله فضوليا حول كيفية فتح الباب عندما رصد القاطع المعطل. ركز على دفعة خفيفة من البرق وسحب القاطع لأسفل، وفتح بنجاح الباب رقم 3 في المنشأة البحثية. ولكن عندما دخل كواي لونغ واجه رؤية وحش فنغتشي مغطى بالأنابيب ومجموعة من الباحثين يقفون في الأسفل. بعد أن فتح كواي لونغ الباب رقم 3 دخل ليجد وحش فنغتشي جسده مثقوب بالأنابيب. بدأ أن الباحثين كانوا يستخدمون الوحش كمصدر غذائي لزراعة المزيد من الحشرات الغربية. كان كواي لونغ غاضبا، زار يهز الأرض، مما أثار ذعر الباحثين داخل المختبر. تعرف وحش فنغتشي على كواي لونغ؟ أنت الوحش الذي قاتلني على الأراضي في الكهف من قبل، أكد كواي لونغ ثم سأل: هل تعرف من أحضر لك هنا؟ رد فنغتشي: أخرجني من هنا وسأقودك إليه، لن تجدهم بمفردك. ابتسم كواي لونغ بلمعة مفترسة في عينيه، أطلق برقه محطما قيود فونغ تيشي مدمرا المعدات الحاسوبية المحيطة. كان الباحثون مشلولين من الخوف يحدقون في وحش فنغتشي، أرجلهم ترتعش وسقطوا على الأرض. تم قطع رأس أقرب واحد على الفور بواسطة فنغتشي، لكن كواي لونغ تدخل موقوفا هياج الوحش. كان فنغتشي متفاجئا، لماذا ينقذ هذا الوحش الآخر هؤلاء البشر المقيتين؟ شرح كواي لونغ أنه لا يوجد وقت للانتقام، داعيا فنغتشي للوفاء بوعده. أولا على مضض سباد فنغتشي الباحثين المتبقيين أصعد عليها. أمر كواي لونغ: سأخذك إلى عرينهم، تمسك جيدا، نحن ذاهبون تحت الأرض. ومع ذلك غاص فنغتشي في الأرض حاملا كواي لونغ معه. كانوا حاليا تحت المنشأة البحثية رقم 3 متجهين نحو موقع شيمو. في هذه الأثناء في موقع شيمو كان يقود هاو غانغ قائد قوة المهام إلى أعمق مستوى من منشأة الاحتواء، وعند الوصول إلى المستوى السفلي شهق هاو غانغ في صدمة. هذه هي وحش جزيرة الشمال البعيد. أكد شيمو شكوكه بالفعل خلال محاكمة الجمعية الكبرى. حصلت على عين دم من ذلك الوحش لينتو يكفي لإثبات أن هذا هو الوحش الأسطوري من جزيرة الشمال البعيد. كان هاو غانغ متخوفا. هل تنوي إحياء مثل هذا الوحش القوي؟ هل جننت؟ هذا يتجاوز مستوى وحش بانغ العادي. هل تريد تكرار المأساة التي حدثت قبل 7 سنوات؟ ضحك شيمو: فقط أولئك الذين استيقظوا يفكرون بهذه الطريقة. بالنسبة لأولئك الذين لا يعيشون في عالم مع الأفراد المستيقظين، يشبه العيش في عالم يكتسحه الوحوش كل يوم. كلمات شيمو تريزنيتد مع جيا ليانغ بينغ، إنسان سابق اختار أن يكون بجانبه. هاو غانغ لم يتوقع أن يسمع مثل هذه الكلمات الإنسانية من طبيب الوحوش. تابع شيمو: لكن خطتي تدمرت بسبب ذلك. إن غاو غونغ لقد رفع الجزيرة إلى الهواء، مما تسبب في انقسام الوحش الذي تم إحياؤه حديثا إلى نصفين. لذلك أريد أن أقترح صفقة تساعدني في قهر غاو غونغ وإعادة جزيرة الشمال البعيد إلى الأسفل. سأعطيك هذه المختبر بالكامل مع وحش جزيرة الشمال البعيد. رفض هاو غونغ: أنت تبالغ في تقديري، نحن فقط 5 أشخاص، لسنا في مستوى غاو غونغ. رد شيمو: لست أتحدث إليك، ماذا تعتقد في هذه الصفقة؟ القائد توشين صدم هاو غونغ، ثم نظروا إلى جهاز الاتصال الخاص به مدركا أن شيمو قد سيطر عليه. لذا القائد تشين: إذا رفضت يمكنني ببساطة إرسال جميع بيانات بحثي حول جزيرة الشمال البعيد مباشرة إلى الجمعية البشرية. قبل 64 عاما كانت جزيرة الشمال البعيد مجرد جزيرة هادئة تطفو على البحر، محمية من قبل الطبيعة مثل طابق مخفي من برج الإله، حتى جاء يوم بدأت فيه المنظمة الأولى المستيقظة الجمعية البشرية بالتخطيط لكيفية الوصول إليها. تحتوي جزيرة الشمال البعيد على سر ضخم وغير مسبوق، لكن لم نتمكن من الوصول إليها بدون أنها تطرد كل حضارة بشرية وتقدم تكنولوجي. تم تدمير السفن والطائرات وحتى الطائرات الصغيرة. هل لديك أي أفكار؟ أجابت امرأة تدعى جيد: وجدنا نباتا مستيقظا من حضارات الشرق القديمة لترتيب استخدامه لقدراته للتسلل إلى جزيرة الشمال البعيد. توقف شيمو، صوته مشوب بهدوء مثير للقلق. قادت جيد فريقا متميزا وأطلقت غزوا شاملا على جزيرة الشمال البعيد، لكنهم لم يتوقعوا مواجهة وحش جزيرة الشمال البعيد في طريقهم. بهذه الطريقة تم تدمير الجمعية البشرية، أول منظمة إنسانية مستيقظة تماما. بعد معركة شرسة كان هناك بعض الناجين بينهم تيشون سيلينغ غير المستيقظ الذي نجا معجزة متشبثا بلوح طافي في البحر. شهد وحش جزيرة الشمال البعيد وهو يكسر عنق المرأة. لا يصدق، تم القضاء عليهم بسهولة هكذا. الباقي مجرد قمامة عديمة الفائدة دون أي استيقاظ أو باكبون. توسلت تيشون سيلينغ: أنا آسف، لم أتيت إلى هنا برغبتي، أرجو أن ترحم حياتي. أعطت جيد تيشون سيلينغ نظرة طويلة وصعبة: يكفي، اهدأ، يمكنني مساعدتك في الهروب من هنا، لكن يجب أن تساعدني في شيء. ارتعش تيشون سيلينغ: هل لي أن أسأل ما هو؟ فتحت جيد فمهذ الأسنان المسننة ووسعت طرفا معقدا كاشفا عن جسم كانت كبسولة هروب صغيرة بداخلها فتاة صغيرة نائمة. بسلام، كانت هذه سولينغيو. شرحت جيد: كل ما تحتاجه هو أن تعد بأخذ هذه الطفلة إلى الأمان، لا داعي للقلق بشأن أي شيء آخر يمكنني تقديمه لك في المقابل. يمكنني تزويدك بسفينة هروب. مع ذلك استخدمت معدنا على رأسها لبناء يخت على الفور. بدأت تشون سيلينغ تشك في مدى استعدادها للذهاب إلى هذا الحد من أجل طفل.
هل يمكن أن يكون هذا طفلا؟ حتى الخطايا السبع المميتة للجمع البشري تم إجبارهم على هذا الحد. ما نوع الكائن الإلهي هذا؟ وحش جزيرة الشمال البعيدة. في تلك اللحظة تحدث الوحش جيده. فجأة ظهر مما جعل تشون سيلينغ ترتعب. اللعنة، كان هذا الشيء هو الذي هزم جيده. لقد هزموا الجمعية البشرية. من هذه اللحظة فهمت تشون سيلينغ بعمق الامتلاك. مثل هذه القوة العليا يمكن أن تقلب التوازن بين مدينة تيون العليا والجمع البشري الغربي، ومع ذلك لم يتوقع أن يتم الاستيلاء على مثل هذه القوة الحيوانية الحاسمة من قبل لينتو. أولاً، أعطى القوة التي يمكن أن تغير مصير هواجو لابنه عديم الفائدة. علاوة على ذلك تلك الجبهة قريبة جدا من تلك الفتاة. نعم، يجب أن أحصل على وحش جزيرة الشمال البعيدة. سناب تشون سيلينغ بأصابعه محطمًا جهاز الاتصال على معصم هاو. من الجانب الآخر أعلن ببرود يبدو أن الكابتن هاو قد قبل حقا تكليفي جميع الوحدات. تراجع. تم الكشف عن وحش بمستوى 10 على الأقل في جزيرة الشمال البعيدة. قد فريقك للقبض عليه بسرعة. بعد تلقيه أوامر المدير كونغيا بدأ يضحك. جيد. ذلك الأحمق كما توقعت أفسد الأمور. أخيرا حان دوري للعمل من أجل المدير. استيقظ الرجل بقدرة الرماية. لم يخطئ في أي إطلاق. كل سهم كان مشبعا بقوته. من مجرد إطلاقه، حتى لو تم قطع السهم إلى نصفين، لن تتوقف سهامي حتى تصيب شيئا. كانت صوت كونغ يتسرب بثقة مثيرة للبرودة. عيوني هي الهدف. لا يوجد شيء في هذا العالم لا أستطيع رؤيته. استسلم الآن وقد تعيش قليلا لفترة أطول. دع لينتو غاو غونغ استخدم قدرتك على التحكم بالجاذبية لتعليم هذه الطائرات المقاتلة درسا. اهتز غاو غونغ. جسده يتألم بشدة. أنا مصاب بشدة. الحفاظ على الجزر في الهواء يتجاوز حدودي. في تلك اللحظة لاحظ لينتو شيئا مألوفا على طرف السهم. جوهرة. كانت نفس المادة التي ادعى شيمو طبيب الوحوش أنه يستخدمها للتحكم في الوحوش. مشبك ذهبي خاص. لماذا تظهر مثل هذه الأشياء على سهام مكتب التدابير المضادة؟ ليمكنهم العمل معا. جرت أفكار لينتو بسرعة. لقد هاجموا غاو غونغ بهذا النوع من السهام للتحكم به، لإجبار الجزر على العودة إلى مواقعها الأصلية ثم إحياء ذلك. الوحش المخيف. يساعد مكتب التدابير المضادة شيمو في إطلاق الوحش الأسطوري. ماذا يخطط تشون سيلينغ؟ إحياء ذلك الوحش المخيف سيكون كارثة مدمرة. فجأة تحدث الذئب الجليدي. قال إنه إذا ساعدناه في العثور على كواي لونغ يمكنه هو وكواي لونغ حل هذه الأزمة. هل هذا صحيح؟ سأل لينتو بقلق. فقط قوة البرق لكواي لونغ يمكنها قمع قدرات الحشرات التجديدية، لكنني فقدت الاتصال به منذ البداية. قدم الذئب الجليدي اقتراحا حاسما. دع غاو غونغ يرافقك للعثور على كواي لونغ. رأيت ذلك التنين يركب على سحابة. يجب أن يكون غاو غونغ قادرا على تحديد موقعه. سحب غاو غونغ سيفه وصوت المعدن ضد الغمد. أركز على أهدافي بعيني. أينما أطلق لا يمكنهم الهروب. انتصر عليه. انظر، حتى جسدي القوي تم اختراقه من قبل الأصفار. مع تدهور حالة جاو كونغ بدأت الجزر العائمة تفقد استقرارها. رأى هذا كونغ يضحك بجنون تماما كما قال المدير تشون. هذه الجزيرة تطفو في الهواء بفضل هذا الأحمق العجوز. جميع الطائرات المقاتلة استمروا في الهجوم. الهدف هو الأحمق العجوز. عاود ايس وولف تحذير جاو كونغ مرة أخرى. استمع إلي. احرص لينتو للعثور على كواي لونغ. انت لا تستطيع حتى التعامل مع حشرة غربية طفيلية واحدة، فما بالك بذلك الوحش بعد ان انتعش. عند سماع هذا لم يتردد جاو كونغ أكثر من ذلك. امسك لينتو وانطلق نحو موقع السحب، لكن هدف كونغ كان واضحا. ارسل على الفور الطائرة المقاتلة رقم 1 في المطاردة. قفز آيس وولف في الهواء ومعه ميض من الضوء الذهبي دمر الطائرة المقاتلة. لكن كونغ أصبح أكثر حماسا. هذا هو المبارز الغريب الذي ذكره هاو غانغ في تقريره. لم أتخيل أبدا أن مهمة عشوائية ستكون مرضية جدا. إذا لم يستطع هاو غانغ التعامل معه سأعتني بهم كلهما. الطائرات المقاتلة 2 و3 و4. اتبعوا ذلك المبارز. قيدوا حركته. وفقا للأمر أطلقت 3 طائرات مقاتلة النار في وقت واحد نحو آيس وولف. نظرا لأن الطائرات كانت تحافظ على ارتفاع آمن، لم يكن أمام آيس وولف سوى التهرب بجنون. لكن كونغ كان ينتظر اللحظة التي يمل فيها آيس وولف. وسط نيران التغطية أطلق 5 6 سهام مزودة بأحجار كريمة ذهبية لطائرات المقاتلة التي تسقط وابلا. سيفي جاهز للضرب. دعنا نرى كيف ستطول من هذه الشبكة التي لا مفر منها. تفاخر كونغ واثقا في فخة، لكن آيس وولف كان ينتظر هذه اللحظة الدقيقة مستخدما المبارز كداعم. أطلق نفسه أعلى ثم بقطع واحدة مدمرة أسقط الطائرات المقاتلة 3 التي كانت تقدم نيران التغطية غير عابئ. استمر كونغ في التحكم في سيفه الطائر مرسلا جميع ال6 تدور بعد آيس وولف. شخر آيس وولف. إذا لن يتوقفوا حتى يصيبوا هدفهم. بحركة خاطفة اختفى. ظهر مباشرة فوق الطائرة المقاتلة. كونغ والسيوف ال6 المطاردة في أثره. متوقعا أن تخترق السيوف الطائرة. تفاجؤ آيس وولف عندما فقدت فجأة زخمها متساقطة بلا ضرر إلى الأرض أدناه. عند شعوره بشيء غير صحيح سونغ آيس وولف سيفه شاقا طائرة كونغ إلى نصفين، لكن كاميرا القيادة كانت فارغة. كان كونغ قد هرب بالفعل راكبا أحد سيوفه الطائرة. عذرا أيها المبارز. صوت كونغ تشوش عبر الاتصالات. لست أحمقا عضليا يهدر. الوقت في القتال معك. تأخيري ليس سوى تشتيت. أهدافي الحقيقية هم هذا هو مخطط مستويات تحت الأرض لمرفق البحث. تلك الحشرة الغربية الغريبة تقود كواي.
لونغ في حفر النفق للعثور على شيمو. كلما حفر فينغ تشي وكواي لونغ أعمق، كلما زادت حدة شعورهم بهالة باردة شريرة. كانت الأرض مليئة بالحشرات الغربية الكريهة، ومع ذلك لم يجرؤ أحد على الاقتراب منهم. افترض كواي لونغ في غطرسته أن الحشرات كانت خائفة جدا من قوته للهجوم. اقترب فينغ تشي بسرعة من موقع شيمو. بالقرب من ذلك أطلق كاشف إنذارا ينبه شيمو لا توقيع الطاقة الروحية لكواي لونغ. عند تلقي التنبيه ضغط شيمو على زر على جهاز التحكم عن بعد، محولا الحشرات الغربية الطفيلية إلى شكل جديد. تحولت إلى جيش بشري وهجمت على كواي لونغ، وعندما رأى ذلك استعد لإطلاق البرق، لكن فينغ تشي منع. لا حاجة لمثل هذه الدراما، سواء كان متأثرا بالطاقة الروحية أو شيء آخر. الطين المتحول لا يزال مجرد طين. مع هذه الكلمات الغامضة أطلق فونغ تشي زئيرا شرسا جعل الطفيليات البشرية تتشتت في رعب. كما سمع شيمو الزئير مثل هيمنة ملك الوحوش من سولو ليفلينج. اللعنة. إنه فونغ تشي من مختبر الأبحاث. قال هو جانغ إنه هو الذي أسرته في المملكة الغامضة 86. ماذا عليها أن تقلق بشأنه؟ نظر شيمو إليه بغضب. القلق هو أن فونغ تشي هو عدو الطفيليات، فإن قوتهم الحيوية تأتي من الطاقة الروحية. لكن فينغ تشي بسبب فسيولوجيته الفريدة يمكنه عزل الطاقة الروحية، لذا الطفيليات تتعبد من قبل فينغ تشي. استخدمت هذه السمة لإنشاء أرض لتربية الطفيليات باستخدام فينغ تشي. كيف هانس قالت عدو مهزوم لا يوجد ما يدعو للقلق. حذره شيمو أن فينغ تشي ليس كما كان من قبل. لا أفهم ما يقوله المدير تشون.